ممكن يصير في علاقة حتى بين أخي أو أي ضيف ثاني ومع هاي المجموعة من الناس اللي بتتواصل معه. الجزيرة بعد استشهاد شيرين أبو عاقلة قعدت فترة طويلة لم تستضيف أي ضيف إسرائيلي، حتى المحللين. كنا نشوف قادة فصائل فلسطينية حتى من فصائل المقاومة اللي بيطلعوا على القنوات الإسرائيلية بشكل عادي جدا. هل ينقص القناة التلفزيونية أو المحطة التلفزيونية أو الجريدة اللي ما بتستضيف إسرائيليين؟ هل ينقصها شيء؟ أي حدا فلسطيني أو عربي بإمكانه أنه حتى مع أي قناة كانت بأنه يرفض هذا النوع من الخروج أمام ضيف إسرائيلي. مجلة 972 اللي حتى هذه اللحظة أنت لن تسمع موقف واضح وصريح ومعلن أو بيان معلن من البي دي اس برفض أو بالموافقة على العمل في هذه المجلة. بس الاستثناء الوحيد اللي له علاقة بالوسائل الإعلام الأجنبية الناطقة باللغات الأجنبية، بيسموها تحت بند المناظرات. يعني بصراحة هاي كل الأمثلة اللي أنت بتذكرها، سواء المقالات سواء الدراما سواء، هذا يفوق التطبيع. يعني الفصائل بتعطي شرعية، وكمان إحنا يعني كصحفيين أحيانا نعطي شرعية، الضيوف اللي بيطلعوا مقابل الإسرائيليين بيعطوا شرعية، كل حدا بنخرط في هذا الأمر. أنا الصحفي الفلسطيني جهاد بركات. ناقشنا اليوم مع الزميل أحمد البيقاوي حول التطبيع الإعلامي. لا أعد بأنه إحنا قدمنا إجابات حول هذا الموضوع، وإنما أثرنا نقاش يجب أن يثار دائما من أجل هذا الملف المهم. حبيت تقارب؟ حبيت تقارب، يعني حبيت تقارب وطريقتك في إدارة الحوار يا أحمد، هيك الدردشة اللي أنت ما حبيتش إنه أنا مرات أكون جدي أو دقيق، بدكش يعني أكون دقيق. يعطيك العافية. الله يعافيك. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز الصحفي جهاد بركات. كل فترة وفترة بنفتح نقاش على ظهور مسؤول إسرائيلي أو ممثل إسرائيلي على وسائل التواصل أو وسائل الإعلام العربية، وخاصة الظهور على شاشات القنوات العربية الكبرى. بنفتح نقاش، عادة النقاشات بتكون نخبوية، وبأحيان كثيرة بتكون النقاشات واسعة على مستوى شعبي، لأنه الشعوب العربية بأساسها رافضة للتفاعل والتطبيع مع الاحتلال ككل، وكل شبهات ممكن ينحكى عنها شبهات تطبيع. اليوم فعليا التطبيع الإعلامي نقاشه بيفترض يكون نقاش أوسع، لأنه حتى الإعلام بتعريفه بتغير بتطور، يفترض نواكب أكثر وأكثر. وكمان صرنا محتاجين نرجع لأصول مفهوم التطبيع، كيف تطور وشو موقع الإعلام أو التطبيع الإعلامي في السياقات السياسية، في سياقات سياسية كبرى وفي سياقات شعبية. حوارنا مع جهاد بركات رح تشوفوا في الحوار هذا تحديدا أنه جهاد حدا دقيق جدا، هو معروف في كتاباته في نقاشاته أو في المواد اللي بنتجها. اللي بيعرفوه بتابعوه بيعرفوا دقته الكبيرة، ورح تشوفوا في الحلقة قديش كان حذر بأوصافه في أكتر من مكان. ورح تشوفوا فعليا كمان جانب من إنه الحوار هذا كان لإثارة النقاش أكثر منه تشخيص معايير أو فعليا وضع معايير أو وضع شو التطبيع ومش تطبيع، بقدر ما إنه إحنا واصلين لمحل محتاجين نناقش ظاهرة أو حالات التطبيع الإعلامي، ونجرب فعليا نفكر فيها مع بعض بصوت عالي، أنا وجهاد ومعكم. قبل ما أبلش نقاشي بدي أشكركم مقدما على مشاركة هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا لكم على اشتراككم في قناة اليوتيوب ومتابعتكم لمنصات البودكاست. شكرا لمشاركتكم معي أفكاركم مقترحاتكم للمواضيع والأسئلة، وشكرا لاشتراككم في النشرة البريدية، رح تلاقوا عليها بتوصلكم يوم الجمعة، رح تلاقوا عليها كواليس وخفايا فعليا صارت بهذا الحوار، ورح تشوفوا الإعلان الأول عن الحلقة الجاي وتفاصيل إعلامية من خبرتنا وخبرة آخرين منشارككم إياها عشان نتبادل المعرفة. وشكرا لكل من يدعم ويستمر في دعم تقارب ويسعى ويساهم في تطوير هذا المحتوى واستمرار تقارب. شكرا لكم جميعا، وبهيك منبلش.
يعطيك ألف عافية. الله يعافيك يا أحمد، صباح الخير. يسعد صباحك ويعطيك ألف عافية. الله يخليك. الأوقات هذه اللي إحنا قاعدين بنمرق فيها هي الأوقات الأكثر يمكن زخما لكل نقاشات التطبيع. شوي أنا ممنون لك إنه ضغطتك بآخر وقت فعليا لتسجيل الحلقة، ويمكن دائما في نقاشات كتير ممكن يكون أفضل نقاشها لاحقا في أوقات لاحقة هيك والدنيا أهدى، بس بالظرف الحالي اللي موجود يمكن أكثر ذكر في الوقت الحالي مم. لا كل شيء ممكن نناقشه بتشوفه هسه في العدوان الإسرائيلي على إيران، بنقاش الخرائط، نقاش الضيوف الإسرائيليين، السياسات التحريرية للصحف العربية والمواقع العربية ووسائل الإعلام، وكمان حتى هيك من يريد أن يمرر سياسات الخارجية للدولة اللي داعمة تلفزيون وبتلاقيها واضحة وصريحة. فأظن لك يعني إحنا أي نعم ضغطناك بس اخترنا أفضل وقت. شكرا أول إشي إنك يعني قبلت الضغوطات وإجينا وعملناها في الوقت اللي لازم نعمله يعني. حياك الله يا أحمد. يعني صحيح أنا كنت حابب تكون في وقت آخر هذا النقاش، بس يعني أنت حبيت تكون في هذا الوقت، وإن شاء الله إنه نعطي إشي مع، يعني بدي أركز أو بدي أشير إلى إنه أنا مش ناشط ضد التطبيع، يعني عشان نكون واضحين. مش ناشط لا في الBDS ولا ناشط ضد التطبيع، ولا أنا مرجعية في الموضوع. مجرد حدا بيحكي رأيه أكثر من مرة في أكثر من موقف في موضوع التطبيع الإعلامي تحديدا. وموضوع التطبيع الإعلامي بتوقع النقاش مش راح يوقف أبدا، لأنه في كل مرحلة في إشي جديد، خصوصا مع التطور التكنولوجي والوسائل التواصل الاجتماعي، وحتى ظهور يعني سياسات تحريرية جديدة كل مرة حسب كل دولة شو سياستها وشو علاقتها مع الاحتلال. وبالتالي هذا النقاش راح يتواصل، وممكن تعمل حلقات وحلقات عليه بالتوفيق إن شاء الله. يعطيك العافية. أول شيء جهاد التطبيع الإعلامي مربوط بفكرة التطبيع واللي هي بالأساس تطبيع سياسي. جيت دورت يمين شمال عشان أشوف فعليا يعني أربط التطبيع الإعلامي بالتطبيع السياسي أصلا. خطر لي إنه إحنا يعني بمرحلة من المراحل مجبورين نرجع للمرحلة اللي كان فيها الضخ الإعلامي الرافض للتطبيع المصري من كام ديفيد اللي هي من هناك بلشت فكرة الحديث عن السلام والحديث عن أفق للمستقبل وتغيير العلاقة. آه، إذا فعليا بدي أجي أشوف إنه حتى رغم كل النقاشات اللي أو رغم كل تطور الإعلام من وقتها لليوم، إلا إنه في حينها كافة النقاشات اللي إحنا بنخوضها بين بعض كانت موجودة آه. وحاضرة من حينها من وقتها. يعني باتوقع صحيح، لأنه حتى مش بس التطبيع الإعلامي، بشكل عام التطبيع بشكل عام النقاشات راح تتكرر. في وجهات نظر، في وجهتين نظر. وجهة نظر مرتبطة بالأنظمة اللي هي، وهي مش شعبية أبدا ولا هي مثقفين، يعني لن تجد مثقف حقيقي يدعو إلى التطبيع. في وجهة نظر اللي مرتبطة بين قوسين بدي أسميهم مثقفين مرتبطين بهاي الأنظمة، ووجهة النظر الأخرى التي ترفض التطبيع، وهذا ينسحب على التطبيع الإعلامي بشكل أو بآخر. طب إذا بدنا نقول ألف باء تطبيع مم. ب ب ب بلغة نخبوية ولا بلغتنا أنا وياك هسا، كيف بتعرفه؟ يعني بديش أحكي بلغة نخبوية، بدنا نحكي بلغة عادية. التطبيع تحديدا في موضوع الإعلام بسيط جدا. إنك تطلع على وسيلة إعلام إسرائيلية، سواء كانت ناطقة بالعربية ولا ناطقة بالعبرية ولا ناطقة بالإنجليزية، إنك تشارك في سواء كان إشي تلفزيوني أو غير تلفزيوني، يعني بغض النظر، مهم مشروع إعلامي مع حدا إسرائيلي. هذا هو يعني باختصار. ما بلزموش الفكرة فلسفة كثير ونخبوية كثير. ارجع لورا شوي وتعال نمسك مفهوم التطبيع لحاله بعيدا عن التطبيع الإعلامي، لأنه بتعرف يعني التطبيع صار فيه أكثر من مرتبط وجهة بأنه نظر. إسرائيل، التطبيع مرتبط بأنه إسرائيل في الوطن العربي كانت وأعتقد لا زالت مرفوضة ككيان طبيعي في المنطقة، وبالتالي التعامل معها كشيء طبيعي، يعني هو من باب رفض أن تكون إسرائيل شيء طبيعي، وعدم التعامل معها، عدم حتى يعني في بعض الأحيان بجوز لحد فترة قصيرة حتى اسم إسرائيل لا يذكر في كثير من وسائل الإعلام.
يذكر الاحتلال، يذكر الكيان الإسرائيلي، الكيان الصهيوني، بغض النظر عن المصطلح. وحتى الآن بعض وسائل الإعلام أو حتى في الأشياء الأكاديمية لا تذكر إسرائيل. من هذا الباب هو التطبيع، بأنه لا تكون إسرائيل كيان طبيعي في المنطقة، وبالتالي لا نتعامل معها بشكل طبيعي. وأي علاقة مع إسرائيل اقتصادية، أكاديمية، ثقافية، حتى اللي بدك إياه العمل في داخل إسرائيل الإعلامية، هو نوع من أنواع هذا التطبيع، بأن تكون إسرائيل جزء من المنطقة بشكل طبيعي ونتعامل معها كأنها واقع، ولها الحق بأن تكون كباقي الدول في المنطقة. طب إذا فعليًا بنحكي إنه تحت التطبيع في أكتر من فكرة، في تطبيع ثقافي، تطبيع فني، تطبيع إعلامي، تطبيع أكاديمي وغيره، وفي أكثر من حملة وأكثر من جهة اللي بتخوض هيك نقاشات تفصيلية حولها. إذا بدي أحكي التطبيع الإعلامي، أنت برأيك جهاد ما مدى خطورته مقارنة في بقايا أشكال التطبيع؟ التطبيع الإعلامي يعني باعتقد أنه خطير، لأنه له علاقة بوعي الناس. خصوصا أنا يعني دائما بلاحظ بأنه التطبيع الإعلامي المرتبط بالجمهور العربي، وبعيدا هسه عن أي جمهور آخر، أنه لما تكون الوسيلة الإعلامية جمهورها الجمهور العربي، يكون التطبيع أخطر من أي تطبيع له علاقة بجمهور آخر. ولكن يعني هو مش أخطر مثلا من التطبيع الأكاديمي والتطبيع الثقافي، لأنه كله تقريبا في نفس الدائرة. يعني الإعلام والثقافي والأكاديمية كلها في نفس الذاكرة، تتعلق بوعي المواطن العربي والفلسطيني. وهذا أخطر ما في الموضوع، أنه استهداف وعي المواطن بما يتعلق بالاحتلال الإسرائيلي، وبأن يكون الاحتلال الإسرائيلي على المنابر العربية، أو أن يكون الشخص العربي على المنابر الإسرائيلية، ونعيش وكأننا يعني مع أي دولة أخرى. يعني معناش إحنا مشكلة أن يكون أي عربي أو فلسطيني على وسيلة إعلام أمريكية ولا بريطانية ولا أي دولة في هذا العالم، أو بالعكس. لكن هنا المشكلة في موضوع الاحتلال الذي أصلا لا يعترف بحقوقنا، الذي استلب أرضنا، الذي يحاول تزييف الوعي الفلسطيني والعربي من خلال عدة مشاريع، وربما أهمها خلال السنوات الماضية مشروع آي 24، اللي فيه صار عليه نقاش كبير، واللي يعتبر القبة الحديدية الإعلامية للاحتلال كما يعرف نفسه. يعني سواء الآي 24 ناطقة بالعربية أو بالإنجليزية أو بالفرنسية. جهاد، في نقطة مهمة كمان بنقاش يعني ربط التطبيع بالتطبيع الإعلامي بالتطبيع. واضح جدا إنه التطبيع الإعلامي هو قرار من نظام ما لفتح أفق للتطبيع الشعبي. نعم. لأنه في حالة مصر عندنا نموذج، وحالة الإمارات نموذج آخر. حالة مصر على سبيل المثال من أوائل الدول اللي طبعت، اشتغلت فعليا، يعني مثل ما حكيت، بما يقال إنه كانت من أوائل الدول اللي غيرت المصطلحات، بطلت تحكي كيان صهيوني، صارت تبشر أكتر بالسلام. عند الزيارات الرسمية الأولى لمصر كانت شكل التغطيات التحريرية فيها حتى بنحكى عنها وبنكتب عنها، اللي هي أكثر راحت باتجاه تخفيف الحدة. ولكن طوال الوقت دائما كنا نسأل إنه إحنا ما بنشوف أصلا على القنوات المصرية اللي هي مدرسة إعلامية مصرية، ما بنشوف فعليا ضيوف إسرائيليين وما نظر. يعني حتى إذا بتحكي إنه في ضيف إسرائيلي طلع على قناة ما، بنعمل حفلة عليه ويذكر بالتاريخ. فواضح لي بالمقارنة مع حالة التطبيع الإماراتي لما تم توقيع الاتفاقيات، كان في مباشرة باستخدام أدوات الإعلام لسه بشكل يمكن حتى تجاوز التطبيع الرسمي، يعني إذا بنفع نقول هيك. خذني لأنه زيارة كان لتل في أبيب. أيوة، لأنه كان فعليا في النقاش وقتها زي كأنه دفع الناس أكتر باتجاه التأقلم مع هذه الحالة، ودفع الناس باتجاه التطبيع على مستوى أفراد. بعتقد إشي فبظن هون مزيف، يعني بعتقد إشي مزيف. الفرق بين مصر والإمارات إنه في مصر، يعني رغم إنه في نظام السادات ونظام مبارك وهلا نظام السيسي، بشكل أو بآخر في عندهم مجتمع مدني، في نقابات، في اللي بتقدر. في الأردن نفس الشيء. بس في الإمارات وفي دول الخليج بشكل عام، يعني هذا الشيء غير مش موجود، وبالتالي في إمكانية للتأثير المباشر على وسائل الإعلام اللي هي أصلا
صحيح في مصر كلها صارت للمخابرات المصرية حاليا يعني بشكل أو بآخر، بس بالنهاية في هذا التركيب المختلفة، وهذا اللي بيؤدي لهذا الاختلاف بين اللي صار في الإمارات وبين اللي صار في مصر بعد اتفاقية كامب ديفيد. صحيح. صحيح. بس بعتقد حتى في الإمارات إشي مصطنع جدا، وفي الشارع الإماراتي وفي الشوارع العربية كلها الأمر مختلف عما يراد تصديره على وسائل الإعلام. وحتى من خلال مثلا ذكرت لك قبل شوي أغنية خذني زيارة لتل أبيب أرجوك يا النشم اللبيب لما طلعت، وهذا كله مصطنع. ما أعتقدش أنه هو يعبر عن أي أدنى من يعني مستويات الحقيقة في الشوارع العربية. متفق معك تماما. أنا الإشارة للموضوعين كانوا فقط بس عشان أشوف إنه الأنظمة لما كانت بدها تدفع الناس باتجاه القبول قصة ما، كيف سلوكها بحالة مصر. لو النظام المصري كان بيقدر في حينها انه يعمل هيك ما اعتقدش انه ما عملش، ولكن الظروف تختلف. اولا انت بتحكي اول اتفاقية تطبيع مع الاحتلال وما يسمى بالسلام مع الاحتلال، وظروف مختلفة تماما. كل العرب حتى قاطعوا مصر وسحبوا جامعة الدول العربية من هناك، وكان الظرف مختلف تماما. لو النظام المصري في حينها استطاع ما قصرش يعني. الأنظمة هاي يعني أعتقد إنها دائما تريد أن تذهب بهذا الاتجاه. هلا هاي وجهتين نظر، يعني فيها وجهتين نظر. هاي وجهة نظر، وفي وجهة نظر بالمقابل بتقول إنه النظام المصري تحديدا لأنه مم. عنده خبرة طويلة، مسار طويل بفكرة التطبيع وإدارة العلاقات مع الاحتلال. فبالنسبة له بفضل إنه يخلي قنوات التطبيع وقنوات الاتصال مع الاحتلال رسمية، نعم. وهو اللي بديرها هو من مؤسساته. ما بده يفتح هذه القنوات الفردية من مركز تعليم لغة عبرية لمركز ترجمة لمركز ثقافي إسرائيلي كذا، مثل ما كان فعليا موجود بمكان تاني. بس كان مهم لإلي هيك المفارقة خلتني أشوف حتى إنه التطبيع الإعلامي إذا بنحكى بنناقش تطبيع فني ولا تطبيع ثقافي، التطبيع الإعلامي هو هو مرتبط بالنظام. نعم. القرار نعم. بتطبيع الشعوب كمان. إنه أنت فعليا عم بتمرق إشي بيأثر بشكل مباشر. هسا هاي أجتنا تجربتك القهوة الشخصية. اللي طلبت لنا إياها على كل حال. الأمريكانو أجات قهوة فلتر. أنت طلبت لنا إياها دوك بارك الله فيك. هتأكد إذا ناقصك إشي تاني بنخلي محمد يعوضه. لا شكرا لك بارك الله فيك. طب جهاد، على مستوى تجربتك الشخصية أنت في ملف التطبيع ككل والتطبيع يعني الإعلامي. كبيرة هاي تجربتي الشخصية في ملف التطبيع مش لهالدرجة يعني. لا سيبني أنا أقول كيف بدي، هسا انساك أنت مني. أوكي يلا تفضل. قصدي فعليا بسياق بنقاش التطبيع، تجربتك الشخصية، مسارك الشخصي بمسار التطبيع والتطبيع الإعلامي، أوائل المشاهد والصور اللي خلتك تقول هذا تطبيع أو هيك في مشهد تطبيع، وبعدين أوائل المشاهد أو الصور اللي خلتك تشوف إشي نشاز في مم. ملف التطبيع يعني الإعلامي. بجوز أول إشي هو موضوع الخريطة اللي مكتوب عليها إسرائيل. ما كانش الوعي يعني في حينها بيعرف إيش التطبيع وأنا بحكي عن 96 97. أخوي جاب ساتلايت على البيت بعد ما فتحت قناة الجزيرة خصوصي يعني عشان القناة. فكان هذا الإشي يعني النقاش حول موضوع الخريطة ووجود كلمة إسرائيل من عدمها ما كانش متبلور عندنا. كنت صغير يعني في 96 تحكي عن 7 سنين. فمن هناك هذا أول شيء. لكن مع الوقت وخصوصا بعد الدخول في مجال الإعلام في دراسة الإعلام في عام 2007 أنا دخلت على الجامعة. صار موضوع أكثر يرتبط باستضافة الإسرائيليين بشكل أساسي على القنوات والشاشات العربية. هذه الصورة الأولى يعني للتطبيع اللي أنا واجهتها في حياتي في التعرف على موضوع التطبيع وموضوع الإعلام بشكل عام. أنت بتتذكر الخارطة لونها حتى؟ يعني آه، أنا النشاز هذا المشهد بالنسبة لي لأني كنت أقعد وقت صافن هيك، ليه عاملين هيك؟ يعني كنا صغار بس هو في نشاز أنت كطفل ممكن تطلع عليها تشوف إنه هاي غير الخريطة اللي أنت بتعرفها طبعا أصلا أنت بتحكي بتقسيمتها. عن الضفة وغزة لحال، حتى ما فيش فلسطين وفي أيوة. إسرائيل. أيوة. طبعا إشي غريب جدا بالتأكيد. وبعدين بتصير انت تقارن بين نشرات الاخبار، يعني حتى مع لما دخلت الانتفاضه بتصير تطلع يمين شمال مين فبتشوف بحط فعليا. إسرائيل مين لا. مم. بس هاي كانت اوائل المشاهد. وبتعرف شغله لسه كمان، يعني هاي قصه. وبالنسبه لي كمان قضيه يعني انا اثرت في هذه اكثر من قضيه المقابلات. مهم. بعرفش لانه المقابلات احنا كنا معتادين على يعني
على الصحافة المحلية الداخلية الإسرائيلية بمحل ما. يعني الناس كانت تشغل الراديوهات اللي بعرف شو اسمه كان وقتها، اللي بيجيب أم صوت كلثوم على إسرائيل. 6:30، صوت إسرائيل. هسه القناة صار الأولى أو مكان. القناة الثانية، هلا صار مكان. القناة الأولى أو القناة الثانية فعليا. فأنت القناة الأولى بتفتح كم ساعة بالعربي، ففي هيك إشي داخلي تتعاطى معه إنه هذا مربوط بالكامل بسياق الاحتلال. لما شفناه بسياق عربي هو صادم. بس أنا بالنسبة لي صراحة كانت التجربة تبعت الخارطة. الخريطة كانت أصعب. مهم. مم. الخارطة أصعب. بس هو يعني عشان أنا أكون صريح، ما كانش في الفترة الأولى متبلور موضوع التطبيع عندي بهذه الطريقة زي ما موجود حاليا أو بعد ما دخلت الجامعة. وبالتالي ما كانتش الرؤية إنه هذا فعلا إشي فيه مشكلة. هذه هي الإشكالية الحقيقية، إنه المشاهد العربي أخذها بطريقة إنه هذا مشاريع إعلامية جديدة، هيك ربما الإعلام يتطلب، وتم تسويق الأمر على إنه التوازن والمهنية والرأي الآخر وما إلى ذلك. وبالتالي كان من السهل على المواطن العربي إنه يستقبل الأمر كأنه إشي عادي. وهذا خطورته بالحقيقة، يعني إنه كان له تأثير كبير على إنه يكون إشي عادي. لاحقا بتوقع بعد سنوات النقاش صار من جديد، عاد من جديد حول موضوع التطبيع. يعني أجت فترة منيحة بأنه التطبيع الإعلامي ما كان شيء مرفوض. كنا نشوف قادة فصائل فلسطينية حتى من فصائل المقاومة اللي بيطلعوا على القنوات الإسرائيلية بشكل عادي جدا. كنا نشوف حتى فترة مش بعيدة مراسلين القنوات الإسرائيلية اللي بتجولوا حتى مع المقاومين الفلسطينيين في مخيمات الضفة. وأذكر في إحدى المرات أنا كنت في مخيم جنين، وكان في إحدى النشاطات في المخيم وصار في يعني اقتحام للأجهزة الأمنية الفلسطينية. إحنا كصحفيين فلسطينيين هربنا، ولكن الصحفي الإسرائيلي بشكل أو بآخر تم حمايته وإخراجه بطريقة يعني مختلفة تماما. فهذا النقاش تأخر على ما أعتقد حتى وقت قريب. صحيح أنه كان في نقاشات كثيرة بالنخب، ولكن كنقاش واسع حول التطبيع الإعلامي بعتقد أنه تأخر كثير. وكان زي ما أنت قلت أنه الناس انتقلت من إعلام اللي هو مثلا كان سابقا الBBC الناس تتفرج مثلا أو تسمع الراديو أو راديو إسرائيل أو اللي بدك إياه. بعدين إجا الإعلام العربي الحديث اللي هو عامل بالتأكيد قفزة نوعية في الإعلام إيجابية، ولكن بالمقابل عمل هذا الشيء السلبي المتعلق بالتطبيع الإعلامي واعتباره على إنه شيء عادي، مش ما فيش فيه أي مشكلة. هلا احنا بتعرف غالبية حديثنا هو بأثر رجعي، بس إذا بدنا نرجع نشوف أساس المشكلة. لأنه يعني بالنسبة لإلي لما صرنا هيك قاعد بذكر حالي وبذكرك بهديك المشاهد، أنت مش المفروض اليوم تحس غلط أو نشاز لما بتطلع قناة تلفزيونية بتقول كيان الصهيوني أو مم. دولة الاحتلال. يعني هي اليوم صفت النشاز غير الطبيعي إنه هسه ينحكى دولة دولة الاحتلال الاحتلال. عادي، هسه حاليا الاحتلال ودولة الاحتلال عادي. بس إذا بتسمع الكيان الصهيوني ولا الكيان الإسرائيلي صرت تحس إنه هاي محسوب على جهة، على إنه هدول محور مولعة معين، معهم. وهون على بالضبط. مع إنه هو الشيء الطبيعي، هو الإشي الطبيعي كان لحد السبعينات والثمانينات. يعني مصر من مصر والمفروض لحد واطلاع. الآن هو الشيء الطبيعي، يعني عشان نكون واضحين. صحيح قصد الشيء السائد أكتر من الشيء نعم. الطبيعي. وكمان نعم. مع فكرة أوسلو كمان تعززت أكتر وأكتر. جهاد أنت 2007 أعتقد دخلت أجت الجامعة. فترة أعتقد أجت بس قبل جوابك، أعتقد أجت فترة اللي كان فيها يعني مجد القنوات الفلسطينية، عادت هاي المصطلحات بقوة. يعني كان في فترة بعد 2008 ل 2015 امم 2016 امم كان امم في يعني فترة صعود لقنوات تحديدا فضائيات فلسطينية في ظل انشغال القنوات العربية بقضايا أخرى خارج فلسطين. وعادت امم هاي المصطلحات بقوة، صارت مصطلحات طبيعية جدا. يعني أنا دخلت امم الجامعة جوابا على سؤالك في 2007. نعم. ودخلت بقرار بدك تدرس صحافة وإعلام عن وعي، ولا لقيت حالك طبعا. بالصحافة والإعلام؟ لا، عن وعي. ويعني الوالد كان حابب أدرس زي أخوي طب أسنان وهي بنسجلك في الجامعة العربية الأمريكية والآخرين. لا، أنا قررت إني أدخل على الصحافة. مم. جهاد، عرفنا على حالك كما تحب، مش كما مكتوب عنك في جوجل. يعني أنا من بلدة علار في طول كرم،
وولدت في عمان في الأردن في عام 89. عاد أبوي يعني أهلي عادوا إلى فلسطين على مرحلتين بين ال93 وال94، بس مش مرتبط بموضوع السلطة أو العائدين يعني. كان هو تقاعد من سلك التربية والتعليم، وبالتالي عُدنا إلى فلسطين. كان عمري تقريبًا 5 سنين لمّا عُدنا إلى هون، وبدأت دراستي كلها في علّار حتى التوجيهي. وكان أنا ذكرت لك قبل شوي إنه أخوي قرر في لحظة إنه يجيب satellite لمّا فتحت قناة الجزيرة تحديدًا، وكانت أول تواصل بيني وبين الإعلام. وكان في أشياء هيك خلّينا نقول مبهرة شوي، مثلًا يسري فودة، برامج يسري فودة، سري للغاية مثلًا، أسعد طه طريقته في يجول العالم وما إلى ذلك. وحتى مثلًا برنامج الاتجاه المعاكس، مع إنه هسه إذا بانظر إله بطريقة مختلفة حتى لفيصل القاسم بطريقة مختلفة، بس كانت هناك يعني هذا خلّينا نقول الإبهار اللي بيعطيك إياه التلفزيون، أو هاي التجربة الجديدة اللي ما إمم. عمرك شُفتها. ومن هناك يعني صرت مثلًا مرات أقلّد يسري فودة بعض الكلمات اللي بيحكيها، وعلى القاهرة عيون ساهرة ومش عارف إيش. وقررت بالنهاية إني أدخل الإعلام. كنت باعمل بعض نشرات أخبار على الإذاعة المدرسية في الصبح، في صفوف يعني بعد الصف الثامن هيك، تاسع إلى آخره. وقررت أدخل على الإعلام من يعني خلّينا نقول من هذه بس من هذا تجربة التواصل مع الإعلام. ودرست في جامعة بيرزيت إذاعة فرع تلفزة. اتخرّجت في عام 2012. اشتغلت في بداية حياتي المهنية قبل لا أتخرّج من الجامعة في قناة فلسطين اليوم كمراسل إلها في الضفة الغربية. وظليت مراسل إلها حتى قامت قوات الاحتلال بإغلاق مكتبها في عام 2016. بعدها صرت أشتغل في شركات إنتاج كبروديوسر، حتى مصور. ومؤخرا يعني بتحكي من 4 سنين أو 3 سنين بشتغل مع جريدة العربي الجديد حاليا، برضو بعد تقارير من الضفة الغربية. ويعني هذا هو جهاد باختصار شديد يعني. صعب شغل الإعلام في البلد؟ والله لأ، مش صعب بمعنى صعب، ولكن الفُرَص أعتقد إنها أقل بقليل من عدد الخرّيجين. بجوز من هذا الباب في ناس بيحكوا إنه صعب، بس كصعوبة إنه إنك تشتغل صحفي صعب، أعتقدش. طب لإنه أنا قاعد باسأل بتعرف لإنه الصحافة من غير أحداث كثيرة اهم. هي مش يعني ما فيش عندك قضية إنك تمارسها بالصف فعليًا ممكن تكون مجلة اجتماعية والّا مجلة فنية. ما هو دايمًا عندنا إحنا الحمد لله، إحنا الحمد لله وإحنا عندنا دايمًا دايمًا فعندنا عندنا أسهل يعني. قضايا كثيرة، أنتم ما بتقعدوا. بالضبط، يعني أنت بتحكي عن سنوات مَر فيها قضايا إلها علاقة بالاحتلال، قضايا إلها علاقة ب بالسُلطة، قضايا إلها علاقة بالقمع، قضايا إلها علاقة بالحريات، قضايا إلها علاقة حتى منظومة القوانين الفلسطينية ونقاش الانتخابات. يعني ما فيش إشي بيصير في الدنيا إلا بيصير عندنا الحمد لله رب العالمين. بالتالي مش صعب، ولكن هذا بيؤدي إلى إنه الصحافة العميقة خلّيني أقول بتكون شوي أقل من الصحافة الخبرية. كثرة الأحداث بتخلّي معظم الصحفيين يضلهم في منطقة الأخبار، منطقة تغطية الأخبار، بعيدًا عن العمق اللي هو ربما مطلوب أكثر من الصحافة. صحيح. جهاد، أنت كيف بلشت قصتك مع فلسطين؟ شو الحادثة الأولى اللي عملت لك الصدمة أو غيّرت المنطق تعاطيك مع فلسطين من مكان عاطفي رومانسي لفكرة اشتباك؟ يعني بصراحة لمّا أنا وعيت بتحكي عن يعني كان كم عمري 11 سنة، صارت الانتفاضة والجيش في البلد. يعني مثلًا بدك تطلع على الجامع، حتى يعني بس بدك تروح توصل الجامعة أو الدُّكّاني في الحارة، تشوف الجِب في الشارع. فبالتالي يعني مباشرة كانت هذه العلاقة اللي ما بتحتاجش ربما أفكّر كيف ووين
كيف صارت العلاقة مع القضية الفلسطينية. يعني هو هذا ربما في أجيال فلسطينية وجدت نفسها في نص الأحداث يعني بشكل أو بآخر. بس مع ذلك هذا السؤال يعني في ناس بتجاوبني زيك، بس مع ذلك في حادثة بذاكرتك هسه بس ترجع تتذكر. يعني أنا زيك كمان، أنا فاهم شو اللي أنت بتقوله. يعني كانت جبات الجيش بتوقف في الشارع عنا وبتحركوا، بس باب في البيت اللحظة اللي يعني صار في حادثة في لحظة أو إمم. في حادثة اللي ولدت جواك مشاعر مغايرة، وبتعتبرها واحدة من اللحظات الفارقة. يعني كل حدا عنده هيك قصة. إمم. شو يعني إذا إيش بترجع تستحضر من القصص الأولى؟ يعني لحظة فارقة صراحة ما في، بس في كثير قضايا مرّت مع يعني مثلًا أخوي اعتُقل كان أكيد إله في سنة 2004 المفروض أو 2003، فكان هذا إله أثر. مثلًا زي ما قُلت لك موضوع الاجتياح اللي صار بعد عام 2000، موضوع كيف الوالد مثلًا في ال2000 اضطر يترك كان في الزراعة يشتغل. يعني بعد ما أجا من الأردن تقاعد من الأردن كان مدرس، اشتغل في الزراعة. بعد ال2000 صار مثلًا يضطر يبيع بوكسة الخيار بشيكل ويدفع من جيبته لصاحب الشاحنة عشان بيوديها على الحسبة وهو بده أجرته، واضطر يترك الشغل. مثلًا كيف كان في فلسطين بشكل عام في الضفة الغربية خلال الانتفاضة، كان في يعني حياة خلّينا نقول حزبية موجودة أو فصائلية غير ما موجود هسّه. هذا كلّه يعني بيأثّر بيعطي معاني للعلاقة مع فلسطين، مع القضية الفلسطينية. بس لحظة فارقة بصراحة ما في. بس ليه اخترت أو ليه هلّأ بتستحضر وبتشارك قصة بوكسة الخيار تبعة الوالد؟ إنه هاي واحدة من القصص اللي بتأثّر فيك، كيف أثّرت؟ يعني كيف أنا شُفت مش بس الوالد، يعني أنت بتحكي عن قرية زراعية بتعتمد على الزراعة، عندها مساحة كبيرة من المزارع اللي إحنا بنسميها منطقة السهل، البيوت البلاستيكية. كيف فجأة الناس صارت تضطر إنه خلص تترك هذا العمل اللي هي بتعتاش منه، بتوفّر منه الغذاء سواءً إلها أو لغيرها، بسبب الطرق المُغلقة وبسبب عدم وجود مكان إنها تسوّق فيه البضاعة. بالتالي كان له أثر مباشر على الحياة، على حياة العيلة، على حياة تمام، بس معظم عليك الناس. أنت، عليك أنت كيف بتشوفه؟ يعني يعني فاهم الإشي هلّأ عم بتحلّل أنت أكتر، بس شوي فارق يعني عادةً الناس تعطيني قصص مَسّتها بشكل شخصي مباشر، فبادوّر على كيف مَسّتك هاي القصة تحديدًا يعني. يعني ليس من السهل إنك تشوف رب الأسرة يضطر إنه يترك شغله ويروّح على البيت حتى مشي، يعني يمشي 4، 5 كيلو مثلًا في لحظة من اللحظات وخلاص ييجي يقرر إنه إحنا مش راح نقدر نكمّل في هذا العمل. هذا شيء مش سهل، بيأثّر حتى على الطفل الصغير، يعني يلحظ بإنه في شيء مختلف صار في العيلة في الحياة في أثره على كل الحياة اللي هو بيعيش فيها. أنت بتحكي هذا بعد ال2000، في ال2000 أعتقد 2000 بعد يعني الانتفاضة التانية. أو 2001 2000 في شهر 9 يعني بجوز في ال2001. شُفت هاي طلع في مشهد يعني واحد من المشاهد الفارقة، بس بدكش في تسميه مشهد مشهد مثلًا فارق. في مشهد مثلًا يعني هذا باعرفش ليش باضل أتذكّره. أحد جبات الجيش عندنا في البلد في منطقة اسمها المستودع، هي عبارة عن وسط البلد. فأحد الأولاد ضرب حجر على جِب الجيش وهرب، فالجندي في السماعة بيقول له: "أرنب." هاي يعني هذا المشهد ما باعرفش ليش باضل أتذكّره مثلًا من كل المشاهد الجيش في البلد باتذكّر بس هذا المشهد. وأنتم وقتها كيف استقبلتوا أرنب؟ يعني أرنب تقليلًا منّه والّا بامزح تق معه والّا بتخوّت عليه والّا شو؟ تقليلًا منّه هرب، هو آه، ضرب الحجر أرنب وهرب، وهرب. آه. بتعرف يعني لمّا حدا بده يضرب حجر أكيد رح يهرب، بس هو يعني بيتخوّت عليه أو بيقلل منّه، إنه أنت أرنب ضربت الحجر ماشي، بس أرنب هيك هربت. هاي بتعرف هاي من الأشياء اللي حاطّة في بالي هلّأ باتذكّر مشاهد ما كلمة أو جملة أو أشياء خاصةً لمّا كانوا بيمنعوا من التجوّل. أنا مستحيل أنسى صيغ منع التجوّل اللي كانت بالعربي. يعني لإنه باعتقد في إشي بيتعلّق باللغة كمان وبالنكفة، إنه لمّا ممنوع بانكُف التجول عليك حتى إشعار آخر.
هذه ايوه اللهجة تبعتهم. او يجي حدا فعليا بلهجه شمال فلسطين تماما، يجي آه. يمنع التجول في طول يا اهالي الضيعه. مره حكى حدا في طول كرم يعني. جهاد كلي اوائل اشكال اوائل اشكال المره تانية التطبيع اللي عملت لك هذا الموقف اللي واضح عندك من التطبيع الاعلامي تحديدا. قلت لي شوي او شاركتني كيف يعني مشي القصه او كيف اتطورت عندك، بس بحاول إمم. اشوف الموقف اللي انت قلت لا هذه القصه لازم نوقف شوف، عندها يعني. أكثر شيء مستفز كان حتى كان في قبل أفخاي أدرعي واحد ثاني نسيت إيش اسمه، هيك ناصح من الناطقين باسم الجيش الإسرائيلي. أكثر إشي مستفز تشوف ناطق باسم الجيش الإسرائيلي أو جيش الاحتلال، خصوصا بعد قصف على قطاع غزة دموي، يطلع يحكي عن الإرهاب الفلسطيني والفصائل الإرهابية، ويقول إحنا مع الإنسان الفلسطيني ونحن لسنا ضد الفلسطينيين وإنما نعمل ضد الفصائل. هذا أكثر شيء مستفز صراحة، إنه يطلع لك أفخاي أدرعي أو من كان قبله وبهاي الطريقة على قناة عربية، والمذيع العربي يعني فرجينا إنه هو قوي لدرجة إنه يبهدل هذا الضيف، مع إنه بالنهاية سيقول ما يريد أن يقوله. الضيف الإسرائيلي خصوصا المتحدثين الرسميين هو جاي يحكي اللي بده إياه، بغض النظر شو استفزيته، هو لا يستفز بغض النظر. سبيت عليه حتى ما فيش عنده مشكلة، بالعكس إنك تسب عليه بالنسبة له أحسن، ورح يوصل اللي بده إياه. هذا كان أكثر شيء مستفز صراحة. وبتتذكر سنة من السنين اللي انت يعني تفاقم الغضب او صار عندك غضب يعني في واضح الحرب تجاه هذا؟ الأولى على غزة، في الحرب الأولى على غزة في العام اللي هي 2008-2009. مم. مم. جهاد، انا بشوف المقابلة هاي عادة كنت اشوفها زي ما انت بتحكي عنها، اللي هو في غضب موجود انه انتوا ليه جايبينه عم مم. تحكوا معه. وكمان مبكرا شفت انه الاسرائيلي مستفيد اكتر حتى وانت بتسب عليه او بتضغطه، بالعكس لانه بنبسط، بنبسط. بيصير يضحك. لان ما هو أفخاي أدرعي تحديدا يعني وهسه يشعر بالمقابلة يشعر بإيش؟ هو يشعر بالإنجاز، إنه هو استفزك أنت، مش هو اللي استفز. غير قضية الاستفزاز، هو بالأساس أصلا بيعرف إنه طبيعة العلاقة إنه هو مكروه، نعم بس هو نعم. بده المنصة. يعني إحنا مم. حتى غلب حتى على النقاش تبع صفحته. إنه غلب النقاش فعليا تبع إنه فلان الفلاني أو فلان الفلان بطل. بكيف سأل الأسئلة يعني بالقنوات اللي بيطلع فيها، يعني اللي لا، بيطلع صار فيها في المتحدثين ألقاب. الإسرائيليين. مشكلة صار يطلع ألقاب على بعض المذيعين، أبو عبيدة وأم عبيدة ومش عارف إيش يعني. بطريقة مستفزة، حتى كيف الناس تستقبل الموضوع يعني. هسا بعدين لما صرنا نفهم بالإعلام أكتر وانفتحنا على صناعة التلفزيون تحديدا، صرت أشوف خطورة المقابلات هذه بشكل بتجاوز الجمهور بس. يعني بمعنى الإعلام لحاله يعني في صناعة رأي قوية، إمم. وصناع الرأي هم اللي بيشتغلوا بصناعة الإعلام. بخلفية هذه المقابلة جهاد، ممكن تشاركنا لما بكون في مقابلة مع إكس من الناس أو بطلع إحنا بنشوفه كمشاهدين على التلفزيون، شو البروسس أو العملية اللي بمرق قبلها عشان يطلع على الشاشة؟ كم واحد بيحكي مع أفخاي أو مع مكتب أفخاي عشان يطلع أفخاي على الشاشة ما؟ حتى بالنسبة لأفخاي بعرفش، بس بشكل عام في يا رجل أنت مش معكوش دقيق. معلم بودكاست هذا. بدردش أنا وياك يعني، طيب كمل وأنا لي زي بدردش كأنه ما معك. قبل الكيو. طيب بدردش معك ليش؟ أنا شو بعمل؟ لا لا، قصد الحرص على على دقة المعلومة بالكامل يعني. يعني بشكل عام صح. بشكل عام شكرا. بدك تستضيف أي حدا على قناة تلفزيونية أو حتى في وسيلة إعلام، بدك إذا كان هو مسؤول غالبا رح تتواصل مع مكتبه. في إشي بيسموه منتج المقابلات أو البروديوسر في القنوات التلفزيونية، هذا هو اللي مسؤول عن استضافة الضيوف، التواصل معهم أو مع
المكتب تبعهم. بالتالي بده يتصل في المكتب أو في الضيف، بده يحكي له إنه إحنا بدنا نستضيفك في المحاور التالية أو في الموضوع التالي. ممكن هو يطلب الضيف يطلب إشي خاص فيه، مثلا إيش الموضوع أو إيش المحاور. بدهم يحددوا موعد. أحيانا في بعض الضيوف اللي بدك تودي له سيارة تجيبه على المكتب. ما اعتقدش أفخاي من نهاية هذول الضيوف، بس يعني في بالتأكيد مجموعة كبيرة أو عملية كبيرة من التواصل مع حدا رح يجي على مقابلة مثل هاي. وبده يقعد إذا كان المقابلة مش عن طريق شركة إنتاج، إذا كانت عن طريق مكتب القناة نفسها، بده يقعد في مكتبهم. أكيد رح يدردش معهم ويدردشوا معه يعني بالنهاية. هذا المسار فعليا خلاني أشوف خطورة هي مش مكشوفة. يعني عادة بتاخد الإشي بنقاش الرواية ونقاش أبو عبيدة أو أم عبيدة مم. بسياق يعني بسياق شكل ممكن يصير المخاطبة. يعني ما له مقاطعة فيك، ممكن يصير في علاقة حتى بين أفخاي أو أي ضيف ثاني ومع هاي المجموعة من الناس اللي بتتواصل معه. لا هو مش وبالتالي ممكن، هو بصير. وبالتالي لأنه ممكن هو لا، أنا بحكي لأني تحديدا أفخاي صراحة ما عنديش انسى يعني أخي إحنا معلومة. بس نموذجا أي ضيف ممكن في لحظة من اللحظات يتصل يقول لك والله أنا حابب أحكي في هذا الموضوع، إذا طلعوني على التلفزيون في نشرة هذا أخبار. جانب. هذا جانب، بس كمان جهاد في منتج المقابلات ومنتجين النشرات والبرامج مضطر يكون يعني لطيف مع الناس اللي بيحكي معهم، يمزح معهم، يحكي عشان معهم. يجيبوا مرة تاني. يعني عشان طبعا. يجيبوا مرة تاني، يعني سواء أي وممكن ضيف إسرائيلي، فهيك ممكن بصير شكل يعتذر منه، العلاقة. يقول له والله المذيع يعني انت عارف مش هيك هو المفروض، بس المذيع زودها شوي تاخذنا. ممكن يعني في كثير اشياء بتصير صحيح. وهذا اللي يعني أنا هذا اللي بفكر فيه، إنه النقاش يتجاوز فكرة اللي عادة بتم تصدير النقاش الشعبي، بتتحول القضية لمحل إنه فلان الفلان كان بطل في رفض، زي كأنه عبر عن الرفض. بس مم. لحد ما وصلني أصلا بالرفض، يعني هو أخذ تخيل كل منصة شيء. تخيل كل بالإضافة شيء. لأنه ما قبلها وما بعدها من الفولو أب، يعني من يعني كمية هذا تأثيره خلينا نقول مش كبير على، يعني التأثير الأكبر في الحقيقة هو اللي بيطلع على الشاشة. أوكي، هو بيأثر على 4 5، ممكن بصير علاقة ما، بس مش هو التأثير الحقيقي. التأثير الحقيقي بالفعل اللي بيكون على الشاشة. أنا متفق معك، بس أنا بتعامل مع اللي بالخلف، هم مش 4 5، هم 4 5 في من كل قناة العاملين. 4 5، في كل من قناة أربعة العاملين، خمسة صحيح، من العاملين في صناعة الإعلام، واللي هم بتنقلوا من مكان لمكان. وبتعرف يعني بيطلع الواحد بقول أنا عندي يعني قائمة من المقابلات، أنا بقدر أجيب لكم فلان لما بده يشتغل بقناة جديدة. فهذا نعم. بتحول جزء من علاقاته. بروفايل، وهذا اللي بحاول أقوله، يعني صحيح صحيح جزء نعم. من البروفايل اللي الناس بصير تقدم حالها فيه. بس كمان هذه القصص بتتوقف، يعني هي لفترة ما حتى كان بتم تقديمها على إنه وجهات نظر مختلفة. كل سلوغن، كل قناة عندها شعار ما بتقدم، بتأطره بشكل ما. بس بالآخر فعليا يعني كنت بشوفه إنه كمان التلفزيونات عارفة إنه هي عم تخسر من جمهورها، ففي بعض اللحظات الحاسمة أو القوية بتلاقيها تتجنب فعليا إنه تجيب ضيوف إسرائيليين وصولا عند في الحرب فترة هذه. في فترات كان مقاطعة كاملة يعني من بعض القنوات. هسه بدناش إحنا المشكلة إنه أحيانا لما نحكي بنركز على قناة واحدة وبصير نقاشنا عن عن قناة معينة. لا بس تعال نعمل هيك. أنا نقطة نظام في هذا النقاش. أنا آه بالنسبة لي إن الجزيرة هي يعني شئنا أم أبينا، حبيتها أو ما حبيتها، بتتابعها أو ما بتتابعها، هي مدرسة، يعني هي معيار. طبعا فأنت طبعا. فعليا بنمسكها لما بدنا نحكي عنها كنموذج، يعني بس ليش للإعلام أنا بقول العربي. لك أحيانا بصير هيك؟ لأنه في مم. مثلا بعض الأكاديميين اللي بديش أذكر أسماء، بعض الأكاديميين اللي طول حياته المهنية بس بيعمل عن الجزيرة عشان يثبت إنها الجزيرة إلها علاقة في الإخوان وإلها علاقة في مش عارف إيش وإلها علاقة في تخريب العرب وتخريب مم. بسميه الخريف العربي واللي بدك إياه. في ناس مركزين هون، فعشان هيك يعني صح صح. القصة إنه مش إحنا بدنا نركز هون بقدر ما إنه زي ما أنت قلت هي من أهم القنوات وتعتبر مدرسة، وبالتأكيد إلها فضل كبير على الإعلام العربي بشكل عام، لأنها كانت أول تجربة من نوعها بهذا الشكل من الإعلام. فمثلا الجزيرة بعد استشهاد شيرين أبو عاقلة قعدت فترة طويلة لم تستضيف
أي ضيف إسرائيلي حتى المحللين. بعد كمان استهداف عائلة وائل الدحدوح دحدوح. رحمهم الله. نعم، كمان قعدت فترة طويلة جدا خلال هاي الحرب ما بتستضيف ضيوف إسرائيليين. مؤخرا ربما عاد المحللين، وهي مشكلة المحللين برضو اللي ممكن نناقشها، إنه كثير من هؤلاء اللي يسمون محللين هم طلع على خلفيتهم خصوصا اللي هذول اللي بيحكوا باللهجة المصرية، هذول بيكونوا مخابرات استخبارات أو ضباط جيش سابقين، وبالتالي أيضا هم جايين وعارفين شو اللي بدهم يحكوا زي أفخاي أدرعي، ومش رح تطلع معهم بطل. حتى لو أنت ظهرت بأنك بطل كمذيع لن تكون بطل. هم فعليا رح يجوا يوصلوا اللي هم بدهم إياه، وهم عارفين إيش رح يجوا يوصلوا. وبالتالي أنا بعتقد إنه في إمكانية حقيقية للضغط. إحنا كصحفيين فلسطينيين كمجتمع صحفي فلسطيني نستطيع الضغط لوقف هذا التطبيع الإعلامي على الأقل في بعض وسائل الإعلام، لأنه في تجارب أكدت أنه بتستطيع وسيلة الإعلام أنها تقعد فترة طويلة لا تستضيف ضيوف إسرائيليين وتوقف ما التطبيع. تصادفش أبدا يعني. بالضبط. وفي نماذج أخرى لقنوات أخرى وهي محسوبة على نفس الجهة، يعني زي التلفزيون العربي ما بتستضيفش أصلا، ما صارش في مشكلة. يعني كان في تبرير كثير سابقا إنه عشان الترخيص وعشان العمل وعشان مش عارف. طب ما هي في نماذج أخرى وبتشتغل عادي. بالتالي في إمكانية وفي واجب، مش بس إمكانية، في واجب أيضا على المجتمع الصحفي الفلسطيني إنه يضغط بهذا الاتجاه ويحاول بكل ما يستطيع من قوة الضغط بهذا الاتجاه. وبعتقد إنه ممكن، مش صعب ولا مستحيل. وبعتقد كمان إشي تاني، القصص الداخلية اللي صارت في العالم العربي أو حتى داخليا في الخليج وقت الحصار قطر، كانت أشكال المقاطعة واضحة جدا. يعني بمعنى أنت مش قاعد بتورجيني إنه أنت ماخد قرار تحريري وملتزم فيه وعندك قرار عم بتعبر عنه بشكل الضيوف بالضيوف اللي بتستثنيهم. تمام، مش بس وصولا في يعني إذا مش بس في بدي أبلش. المقاطعة، كمان لا في أنا موضوع بحكي اليمن. في وفي موضوع موضوع اليمن اليمن صحيح، وفي مثلا موضوع إنك أنت اليمن تسمي شهيد أو مش شهيد. يعني كثير بيصير نقاش حتى من صحفيين فلسطينيين إنه من المهنية أكثر إنه ما نسميه شهيد، لأنه هو قتيل الفلسطيني يعني. وفي عندك في سوريا في ليش ما نسميه شهيد، وفي ليبيا ليش ما نسميه شهيد، وفي تونس ليش ما نسميه شهيد، بس في لحظة من اللحظات الإعلام صار يسمي شهيد لما صار في يعني نوع من أنواع الحرب مع الحوثيين في اليمن ويسقط ضحايا من الجيوش العربية، صاروا يسموهم شهيد. بطل في إشي له علاقة بالمهنية في لحظة من اللحظات. زي ما أنت قلت صح لما صار صح. في مشكلة بين دول عربية صارت المقاطعة ممكنة. ما فيش معيار مهني إنه يجب أن تكون كل الآراء موجودة على الشاشات العربية. وأنا برأيي هناك سقطت كل فكرة الادعاءات اللي كانت تبرر استضافة الإسرائيليين أو حتى تعبير بسياسات تحريرية أو حتى أنك تمرق تقرير بالعقل عشان تبيعه في محل ما. واضح أنه لما التلفزيون أو المحطة التلفزيونية أو القناة الإعلامية أخذت قرار بالتعبير عن سياسة تحريرية ما، أخذتها بحذافيرها وتجاوزت النقاش الموضوعي الإعلامي وغيره وغرياته. بذات السياق جهاد بدي أسألك وجرب كون هون يعني بعرف صعب، بس بنفع نجردك تماما من وطنيتك ورأيك السياسي ونخليك كتير محايد، وأسألك سؤال إعلامي تقني. هل ينقص القناة التلفزيونية أو المحطة التلفزيونية أو الجريدة اللي ما بتستضيف إسرائيليين، هل ينقصها شيء على مستوى موضوعي؟ يعني أي قناة عندما تريد أن تظهر مثلا كامل الصورة بإمكانها تظهرها بطرق مختلفة، مش شرط طريقة الاستضافة الضيف يعني من جهة معينة. في طرق كثيرة إنك أنت تستطيع إنك تظهر كل الصورة وتظهر ما تقوله الحكومة الإسرائيلية حتى بشكل أو بآخر بدون ما تستضيفهم.
بالتالي يعني حتى اللي بده يناقش موضوع المهنية وإنه عدم إخفاء المعلومة وأن تكون كل الصورة واضحة أمام المشاهد بإمكانه يوضحها بدون ما يجيب أفخاي أدرعي يسود الشاشة. هو مش ينور الشاشة، بدون ما يجيب أفخاي أدرعي يسود الشاشة أمام الجمهور العربي ويخرج يتعنتر على الجماهير العربية. يعني حتى أنت شوف اللغة اللي هم بيستخدموها أحيانا، سواء هو ولا كوهن إيدي كوهن ولا مش عارف إيش، كيف يسخرون من العرب حتى يعني. بالتالي مهنيا بعتقد إنه الموضوع سهل جدا تخطيه. طيب، حكيت أنت على قضية المحللين، وهون قضية الضيوف، هون استضافة إسرائيليين عموما. إحنا كنا بنحكي يمكن غالبية نقاشنا على فخاي كالشخص الرسمي، أو الناس اللي طالعة بسياق رسمي. المحللين كمان حكينا عنهم، بس في صار نقاش طويل على فكرة تجيب ضيف فلسطيني وتحط جنبه ضيف إسرائيلي. وفترة وفترات بقعدوا بردوا على بعض، أو بعدين بصير في التفاف عليها إنه ما يردوش على بعض. بعدين بتجيب الإسرائيلي، بعدين بتحط الفلسطيني، بتشيل الفلسطيني تحط إسرائيلي. ممكن تفهمني ألاعيب باستضافة الإسرائيليين اللي إحنا يعني لا نعرفها على الشاشة، أو مش ماسكينها منيح، تورجيني إياها؟ يعني هو بالعادة الضيف هو اللي بيقرر. الضيف الفلسطيني أو العربي هو اللي بيقرر بده يطلع مع ضيف إسرائيلي أو لا. وفي ضيوف كثير للأسف الشديد ما عندهم مش مشكلة، بيطلعوا مع حتى أكاديميين في بعض اللحظات بدون ما أذكر أسماء، خرجوا أمام ضيوف إسرائيليين وكانوا في حلقة نقاش مباشر في نفس المكان. بالتالي الضيف هو الذي يقرر إنه أنا ما بدي أطلع مع ضيف إسرائيلي. هون بتصير القنوات تبحث عن البدائل، إنه إحنا ممكن نستضيفك في البداية ونشكرك، بعدين نستضيف الإسرائيلي، أو بالعكس. يعني في نشرة أخبار مثلا ممكن يستضيفوا الضيف الإسرائيلي ويقولوا له شكرا، بعدين يستضيفوا الضيف الفلسطيني وبعدين يحكوا له شكرا. بس مشكلة إنه يروح هون ويرد يرجع، يعني يروح للضيف الإسرائيلي ويرد يرجع، يعني هذه صارت أكثر تحايل من إنه فعلا إنه في موقف برفض الخروج أمام ضيف إسرائيلي. لكن بشكل عام بتوقع إنه أي حدا فلسطيني أو عربي بإمكانه إنه حتى مع أي قناة كانت بإنه يرفض هذا النوع من الخروج أمام ضيف إسرائيلي. وفي كثير بدائل موجودة، والقنوات بالنهاية مضطرة إنها تتعامل معها. يعني هي مش بالنهاية إذا كان في رفض من الضيف اللي بدها تستضيفه بالخروج أمام ضيف إسرائيلي، هي مضطرة إنها تتعامل مع الموضوع. وأصلا هذا ربما يثير نقاش في القنوات الإعلامية، في الفضائيات، في وسائل الإعلام، حول جدوى استضافة الإسرائيليين. والمفروض أنه كل الفلسطينيين يرفضوا الخروج أمام ضيوف إسرائيليين. مع الأسف أنه كان في فترات يعني قبل الحرب أنا بحكي حتى ناس محسوبين على تيارات المقاومة مثلا خرجوا أمام ضيوف إسرائيليين من باب الاستسهال، من باب معرفش ليش يعني. ولكن كان في ضرورة لأنه هذا الأمر يتم الحديث عنه وانتقاده حتى ممن يعتبر نفسه محسوب على تيارات المقاومة. أنت برأيك إنه قبل ما يطلع حدا على قناة لازم يسأل مين الضيف، وإذا إسرائيلي ما يطلعش مطلقا؟ يعني مين الضيف طبعا الثاني؟ يعني هيك القاعدة؟ طبعا أكيد. هو أصلا خلينا نقول مهنية، ومن حقك أنك تعرف أنت طالع مع مين. يعني المفروض أنه يتم إبلاغك بأنك أنت ستخرج وحيدا في مقابلة، أو رح يكون معك شخص آخر. وإذا حدا تفاجأ يعني لسبب ما ولقي أنه قباله ضيف إسرائيلي، بإمكانه بسهولة الانسحاب، لأنه لم يتم التعامل معه بمهنية من قبل وسيلة الإعلام، أنه ما أخبروه بوجود ضيف آخر وطبيعة هذا الضيف. مم. وبرأيك ما فيش أي استثناء؟ يعني أنا اليوم يفترض يعني إذا يقال إنه في استثناءات. أنا يعني مش يعني مثلا في المعايير اللي تم وضعها بعتقد بعد عام 2019 صار في نقاش، وحتى كان مجموعة من الصحفيين تم دعوتنا للBDS لأحد الاجتماعات لأنه يسمعوا منا حول التطبيع الإعلامي، وبعدها صار في المعايير. بتوقع بس الاستثناء الوحيد اللي له علاقة بالوسائل الإعلام الأجنبية الناطقة باللغات الأجنبية، بيسموها تحت بند المناظرات، في إنه أنت بتحكي عن جمهور أجنبي. وبالتالي هون أعتقد أعطوا هون استثناء،
أنا مش مم. ضليع في الإعلام الأجنبي، عشان هيك بحبش أناقش الموضوع باستفاضة، ولكن هون في استثناء، بأنه إذا كان الضيف الآخر الإسرائيلي أنت خارج معاه في مناظرة على وسيلة إعلام أجنبية جمهورها كمان أجنبي وليس عربي أو فلسطيني، باستثناء كما أذكر هذا المعيار، باستثناء أنه يكون مثلا رئيس وزراء، نائب رئيس وزراء، أو متحدث باسم الجيش الإسرائيلي. يعني أنك أنت تطلع أمام أكاديمي ولا محلل ولا إشي كمناظرة بينك وبينه في وسيلة إعلام أجنبية، هذا أحد المعايير اللي وضعتها البي دي اس. والباقي لا، والباقي كله ما في استثناء بعتقد. يعني هاي قصة المعايير أظن هلا وإحنا قاعدين بنمشي رح نضل نراكم فيها ونفتحها مرة واحدة، لأنه زي قصة لما أنت بتقولي إعلام أجنبي وإعلام عربي. بعرفش إذا اليوم مع كل هذا الفضاء الكبير بنفع نفرق بهذا الشكل. يعني القاعدة هي زي صالون هدى، ما فيش أنا معنى إنك بالنسبة أنت لي تحط القاعدة، مشهد. أنا بحكي لك الق... بالنسبة لي القاعدة لا بس فاهم. لما أتحدث عن الإعلام الأجنبي مش تخصصي، فعشان هيك بقول لك موجود هذا المعيار. لا أنا فاهم، بس بحكي لك بشاركك إنه كمان حتى فكرة التفرقة ما بين المعايير بالإعلام كذا والإعلام كذا، زي كأنه المشاهد مش واحد يعني أو هو بس يعني عشان نكون واضحين، هو المشاهد مش واحد. يعني لما يكون مشاهد عربي يختلف عن لما يكون مشاهد أجنبي في طريقة تعاطيك ما معه. بعدين أنا بتعرف إحنا شخصيا أرفض، منخلصش في أرفض. مشاهد عربي بيحكي لغة أجنبية يعني، ومنلف لا بنضل ما نلف هو كيف لا ما بدك. هو أنا بقول لك كيف ليش هو أصلا صار هذا التفريق. أنا بدي أعطيك القصة يعني من البداية. تفضل. هسه هو أصلا في بشكل عام في البي دي اس، غير التطبيع الإعلامي، في حتى الثقافي، في موضوع المناظرات موجود. إنه يعني المناظرات متاحة، أو ممكن تدخل في مناظرة مع حدا إسرائيلي. بعتقد موجود أحد هاي الأشياء في المعايير. ففي لحظة من اللحظات أحد السياسيين الفلسطينيين خرج أمام ضيف إسرائيلي على وين؟ على قناة روسيا اليوم الناطقة بالعربية، وصار وقتها ضج عليه، لأنه يعني هو من الناس اللي المفروض بدعوا للمقاطعة أو لدعم البي دي اس. فبعدها صار النقاش، وحتى يعني صار هذا الاجتماع على إثر هذه أحد الأسباب، يعني أحد أسباب هذا الاجتماع اللي دعت له البي دي اس. وصار النقاش، وكان الرأي السائد بأنه طالما أن وسيلة الإعلام هي ناطقة للعرب والجمهور عربي، فلا نستطيع التفريق بين إنها مملوكة من روسيا ولا مملوكة من بريطانيا ولا مملوكة من إسرائيل ولا مملوكة من الإمارات ولا مملوكة من قطر ولا قناة فلسطينية. بالنهاية الجمهور المتلقي هو نفس الجمهور، ويجب أنه يتم التعامل معه بشكل عام بطريقة واحدة. من هون صار الموضوع يعني. أوكي، طيب تعال نكمل إحنا أشكال أخرى اللي هو يعني إذا بدي أخذ، لأنه عادة بنحكي على قضية يعني استضافة ما بين قوسين أفخاي، أو فعليا إنه أنت تطلع مقابل إسرائيلي محدد. بس في كمان أشكال تانية اللي يمكن خفية أو ناعمة أكثر، بقضية بالسياسات التحريرية باللغة اللي بيتم استخدامها من قناة لقناة من محطة لمحطة. بنفع تعطيني أمثلة؟ في السياسة التحريرية يعني يعني أبسط شيء، موضوع ذكرت لك إياه قبل شوي، موضوع الشهيد، إنه في قنوات ترفض تماما إنها تحكي عن الفلسطيني شهيد بحجة المعايير المهنية. هذا أبسط موضوع. كمان موضوع المصطلحات بس المتعلقة هذا بالاحتلال. بنستثنيه، هذا مش تطبيع، هذا قصة تانية، هذا موقف تمام سياسي. موقف سياسي، ما هو له علاقة في كل يعني في لا كل مسكنا المنظومة التطبيع، لا السياسية. مسكنا، هذا نقاش تاني، هذا بده حلقة لحاله يعني. هذا بس على الهامش. ليه بده حلقة لحاله؟ لأنه لما وقت الانتفاضة الثالثة أو مسيرات العودة اللي صارت في لبنان، استشهدوا لبنانية وفلسطينية، فأنت فعليا كان هون معرف قتيل وهون الفلسطينية شهيد. شهيد، هون قتيل وهون شهيد. يعني مشكلة طبعا. هاي أزمة، هاي يعني بالإعلام العربي الشهيد. سهل جدا، يعني حلها سهل جدا. أي حدا يكون ضحية للاحتلال الإسرائيلي بالتأكيد هو شهيد، بغض النظر من وين هو. يعني موضوع ما هاي بدوش قاعدة فلسفة كبيرة. فلسطينية، لا هاي قاعدة فلسطينية. ما بدهاش فلسفة، لا حتى عند العرب. يعني بالنهاية في هناك مشكلتنا إحنا أصلا بأنه هناك عدو لما أجى احتل فلسطين هو عدو لكل العرب وكل المنطقة. برضه هي وهو قاعدة فلسطينية، يعني أنا معك. يعني لا بس أنت مش قاعدة في بلاد فلسطينية. طائفية، لا أنا معك بالتعريف، بس بمكان لبناني، بمكان سوري،
بسياقات طائفية وبسياقات ميليشيات ما هو وبسياقات مشكلة إحنا مجموعات نتعامل مسلحة، كل واحد بيسمي نتعامل شهيد. بسياقات طائفية. يعني هسه في العدوان الموجود على إيران إحنا نقعد نقول بأنه هذول شيعة وخلاص. يعني ما هو مشكلة إن إحنا نتعامل بسياقات طائفية. إحنا في النهاية لما يجي ابن فنزويلا ولا ابن أي دولة يدعمنا نشكره وبنشكره بحرارة وبنعتبره مناضل من منفتشش أجل وراه الحرية. منفتشش وراه. وهو مش من ملتنا ولا هو قريب منا. أولاد عمنا يعني قريبين منا جغرافيا، قريبين منا من ناحية ثقافية، قريبين منا في الدين، قريبين منا حتى في كثير من الأعراق المتداخلة. من نقعد نفتش مين هو وشو طائفته وشو، ما هي مشكلة كبيرة يعني بصراحة. في سياقات التطبيع الإعلامي، يعني موضوع المبالغة في النقل عن الإعلام الإسرائيلي في أقل شيء، يعني اعتباره هو المرجع في بعض الأحيان. يصبح وكأنه لما يكون المصدر إسرائيلي أو على قناة إسرائيلية بصير كأنه هو المرجع وهو الصح وهو اللي يمكن الاستناد إله، مع أنه ممكن يكون تسريب صغير عن شخص مش معروف. إذا بتشوف أحيانا صحيفة الفلانية عن مصدر أمني وممكن يطلع بالأخير مش مزبوط. هذا مشكلة كبيرة، إنه بيعطي حتى هالة للإعلام الإسرائيلي إنه هو المنطقة العالية اللي إحنا كلنا تحتها يعني. كمان هذا من الأشياء. من الأشياء الخريطة اللي إحنا حكيناها، موجودة إسرائيل بس مش موجودة فلسطين، موجود في الضفة الغربية وقطاع غزة، وكأنه يعني هو انعكاس للواقع الموجود، وليس يعني الواقع الموجود عالميا بأنه في دولة إسرائيل المحتلة ولكن دولة فلسطين لم تقم. هذا كأنه بينعكس حتى على الخارطة. وفي كثير أمثلة ربما لا تستحضرني حاليا، بس هذا بالمجمل يعني. طب إذا بدي أمسك تحديدا فكرة السياسات التحريرية والمصطلحات، وإحنا هون قاعدين بنحكي على إشي ناعم وخفي اللي إحنا ما بنشوفه بشكل فج، بنقرأ تقرير طويل. أنت بعينك الثاقبي لازم تعطيني هسه تعليق. لا مش ثاقبي. لا كل لا ما أعطي مصطلح. لا تفضل. بعينك الثاقبي لما بتقرأ فعليا تقرير بتقدر تميز أو تقرأ فعليا يعني السياسة التحريرية تبعت القناة من هذه القضية أو من الصحيفة نفسها. وبعتقد حتى الناس اللي في المجال بنعرف إنه بيقدروا يميزوا مين اللي كتب حتى لو لم يكتب اسم الكاتب. يعني لو انكتب فرضاً العرب الجديد فلسطين بنكون إحنا عارفين إنه هذه لغة فلان أو هو فلان اللي عنده أكسس وهيك. بس بنفعت كل كيف بتفرق بين المصطلحات، بمعنى مصطلحات بتغير أو بتأثر في وعي القارئ المشاهد المتابع اللي أنت بتحضر وأنت قاعد بتكتب فيها. يعني في أمثلة في الحرب الحالية على قطاع غزة، حرب الإبادة على قطاع غزة، في أمثلة كثيرة. مثلا مؤخرا لما الاحتلال أعلن أو ادعى بأنه اغتال محمد السنوار، يتم الحديث إسرائيليا على أنه مثلا إزالة عائق أمام المفاوضات. أنت شوف في تقارير كثير عربية على وسائل إعلام عربية يتم أخذ هذه المعلومة تمريرها وكأنها معلومة يعني معلومة صحيحة 100%، أو على الأقل وضعها بدون أي تعليق أو بدون أي خلفيات. مع أنه حتى الإسرائيليين أنفسهم مثل عائلات الأسرى الإسرائيليين، مثل المعارضة الإسرائيلية، هي بتتهم نتنياهو بأنه هو على مدار أشهر طويلة أفشل المفاوضات عدة مرات. هذا مشكلة كبيرة، إنه أنت تتبنى حتى مش بس مصطلح كمصطلح، حتى أنت بتتبنى مثل هذه الأمور. وهذا شفناه للأسف حتى في، بعرفش بقصد أو بغير قصد، بعتقد بغير قصد، حتى في وسائل إعلام فلسطينية بيتم نقله بهذه الطريقة. هذا من الأمثلة، وفي كثير أمثلة صراحة على هذا الموضوع في الحرب الأخيرة المتعلقة بالأمور التي حاولت إسرائيل تمريرها. وفعلا في الإعلام العربي وكثير من الإعلام العربي كان يمررها. شفنا مثلا أحد التقارير اللي تحدث عن الإرهاب العالمي، وبعدين تم حذف التقرير. كان يتحدث عن الإرهابيين في العالم وكيف تم ذكر قادة فلسطينيين من ضمن هؤلاء الإرهابيين، واعتبار النضال الفلسطيني يعني هذا يعني أنه النضال الفلسطيني هو عبارة عن إرهاب.
وفي كثير أمثلة بعتقد بس موجودة هاد في تعتبره الإعلام. تطبيع أنت؟ يعني بشكل أو بآخر ولا شهود تطبيع، إنك أنت حتى تبني يعني الرواية هون الإسرائيلية مش تطبيع، يعني بالنهاية أن تجعل الرواية الإسرائيلية طبيعية وحتى أنت بتتبناها. لا بس بجرب أفصل، مش يعني بجرب بس أشوف لأي مستوى هيك نمسك مسطرة صغيرة أنا وياك نجرب نقعد عليها يعني. يعني صعب مساطر صراحة، يعني موضوع ما فيش فيه لا مساطر يعني صعب، بس كمان آه يعني مثلا فكرة شهيد أنا كنت لها كتير صعبة لأنه إلها م- سياقاتها. مثلا م. بقضية فعليا النقاش الإرهابي، أنت عندك فعليا متحدثين فلسطينيين بيطلعوا بوصفوا حماس بالإرهاب، إنه يعني تحولت القصة إلى وجهة نظر داخلية لا فلسطينية يعني موجودة. إنه يتحدثوا متحدثين فلسطينيين يقولوا إرهاب، ما أعتقد مش موجود، بس هو موجود إنه يحملوا مثلا لا المقاومة الإرهاب الحمساوي، شو السبب. الإرهاب الفلسطيني والإرهاب الحمساوي شو هذا يعني؟ يعني ما على قنوات طلعوا حكوا والمحاسبة في تمام في والرواية، يعني المحاسبة. مثلا تبني قصدي بمعنى بنفع كمان تكون انه في الإبادة رواية بعض الناطقين باسم حركة فتح او المقربين من حركة فتح، نقدهم تبنوا الكثير ورفضهم منها. لحماس، تبنوا نعم الكثير من نعم الرواية الإسرائيلية، بس هذا آه موقفهم كمان. يعني هذا أساسا أنت بتحكي عن أشخاص موقفهم إشي، وأنت بتحكي عن وسيلة إعلام تتبنى هذا الأمر بدون وضع امم سياقات أخرى. يعني ممكن أنت كوسيلة إعلام تدعي المهنية أنك تقول والله إسرائيل قالت بأنها اغتالت فلان واعتبرته بأنه كان عقبي أمام كذا، بس بالنهاية إذا لم تذكر السياقات ولم تذكر الحقائق الأخرى فأنت تتبنى هاي الرواية بالنهاية. صحيح صحيح. جهاد كمان بالسنين الأخيرة القريبة صرنا نشوف صحف عربية بتستقبل أو بتكتب كتاب يعني هيك م- بكتبوا كما هم، يعني بكتبوا أشياء صادمة لإلنا. يعني هاي م. بجوز هيك في مقالات رح ينحكى عنها، منها أعتقد صحيفة إلاف، واحدة من الصحف. إلاف من الصحف اللي كانت تتبنى بشكل أو بآخر هاي الروايات الإسرائيلية المتعلقة في المقاومة. بعتقد في عدة أمثلة لا تستحضرني حاليا، بس في بعض الاستهدافات مثلا المستشفيات كانت بشكل فج تتبنى رواية الاحتلال حتى من غير ما تقول إنها رواية احتلال. إلاف وعقاد كمان لسه مش بس بالسياسة الخبرية، بعتقد يعني في ذكرتهم المقالات. بسياق المقالات تحديدا، نعم نعم انك انت تفتح الباب لكتاب الرأي باتجاه انه يحكوا بهذه القصة او بهذا الموضوع يعني. صحيح. بالمناسبة عودة للنقاش الاول اللي كنا نحكيه، هذا ما بتشوفه بمصر أكيد صحيح، في مصر مختلف الأمر. يعني ممكن يعني. وجهة نظرك تكون في منها في موضوع إنه النظام لا يريد الذهاب بهذا الإطار، انا بس بعتقد برضو بمنع، بعتقد يعني آه بمنع. مم. بس بعتقد برضو أنا إنه هو يعني يراعي الظرف اللي هو موجود فيه، الوضع المختلف. يعني أي نظام كهذا النظام لو رأى بأنه يستطيع إنه يكون في تطبيع شعبي ومقبول، أو على الأقل ما بيصيرش غضب، ما أتوقعش إنه سيتوانى عن ذلك. انا بشوفها من محل كمان، يعني فاهم اللي انت بتقوله، بس بشوفها كمان من محل انه انت بتفقد سلطة وبصير في عندك اختراق في المجتمع. مم. وبصير في إمكانية للتجنيد، وبصير في مساحات وبتتحول التواصل مع الإسرائيليين إلى وجهة نظر. تمام، مم. في مم. الوقت اللي هو حاليا يا حصري على سيدي سبيل المثال أنا في مصر على موضوع نتمنى إنه السياح يعني. يكون نتمنى إنه يكون فعلا لا هم يعني الاثنين، أنا ما بهذه الطريقة يعني. يعني ما برفض وجهة نظرك. بالعكس إذا كان فعلا بهذه الطريقة يتم التفكير في الأوساط سواء السياسية أو الأمنية المصرية، فحتى لو إحنا بنرفض التطبيع المصري الإسرائيلي فهو شيء يحترم إذا فعلا بيتم التفكير بهذه الطريقة. طب من مكان تاني كمان صرنا نشوف هيك مشاهد المشاهد الدرامية طلعت كمان على بعض فوضى. المسلسلات اللي كمان عملت ضجة. لا غير فوضى اللي هي إشي في مسلسل خليجي طلع هارون، ولا إشي زي هيك كمان م- اللي م- بتمرق انت في رواية موجودة بتمرق هيك بشكل ناعم وسلس وخفي، م- م. وانت بتعتبر حالك يعني ما مرق إشي يعني بصراحة هاي كل الأمثلة اللي أنت بتذكرها سواء المقالات سواء الدراما سواء هذا يفوق التطبيع. يعني إحنا صرنا في مرحلة ما فوق التطبيع، مش احنا ضمن بس تمرير التطبيع. رسائل تمرير رسائل. يعني وانا أنت انا بدي احكي لك خطورة المشهد هذا.
إنه أحيانا الناس بصير يقول لك لا يعني وجهة وكذا يعني بصيروا ياخدوا ويعطوا فيها ضمن فكرة إنه الإسرائيليين هم عادة فجين بتقديم روايتهم. بس إحنا إذا بنشوف السينما الحديثة الإسرائيلية أو المقرة عفوا الصهيونية أو اللي بتتبنى رسائل صهيونية، بتلاقي فيلم كامل جهاد زي ما هو ممكن يمركوا بس في صورة على حيط أو شعار فعليا أو جملة تنحكى ما بين اثنين. يعني هالقد الإشي بسيط، مسلسل صحيح. كامل 30 حلقة بتمرك فيه جملة هذه أدت غرضها يعني. 100%. وهذا هو فعليا تمرير الرسائل والتطبيع مع الاحتلال وروايته، وهذا من أخطر الأشياء يعني. نعم، نعم بالتأكيد. يعني التحولات اللي في الإعلام العربي مؤخرا أتوقع ما مرش علينا وهو خطير جدا. ولكن في النهاية أنت بتلحظ بأنه في جزء كبير من الجمهور العربي في عنده وعي. وفي المقابل في جزء آخر اللي الظروف اللي مر فيها في بعض الدول، بديش أقعد أذكر هسه دول لأنه بتعرف في حساسية في بعض الدول، الظروف اللي مر فيها أدى لأنه يتقبل هذا الأمر، بل بالعكس يتبناها يعني. مو هاي مشكلة كبيرة، ولكن بالمجمل بعتقد بأنه في ما زال وعي عند الجمهور بهذا الأمر. طيب بدي أقفز أنا عن شركات الإنتاج الفلسطينية اللي بتقدم خدمات لشركات وقنوات إنتاج تلفزيونية. بعتقد لأنه هذه يعني خفت يعني حاليا. خفت انحصرت هي وهي كانت ألف باء سابقا يعني. بشكل كبير، بس حاليا بعتقد حتى لو موجود هو موجود بالسر، مش مثل مراحل زمنية سابقة كان الموضوع أمر اعتيادي. بس في شكل آخر شو هو؟ في شكل آخر بجوز مش معروف يعني. في شكل آخر متعلق بأنه قنوات أو شركات الإنتاج الإعلامي في فلسطين كثير منها كان يأخذ خدمات من شركات إنتاج إسرائيلية تتعلق بالبث، بسيارات البث. حتى في إحدى الشركات المشهورة اللي اسمها كونتاكت مثلا، وفي شركات أخرى اللي هو الشركات الفلسطينية بتأخذ خدماتها من شركات إسرائيلية. برضو هذا خف له علاقة في كثير أمور، مش بس لموقف سياسي، له علاقة حتى في التطور التكنولوجي. ناس صارت على التي فيو، حتى على اللايف فيو. منتشر اللايف فيو هو عبارة عن شركة إسرائيلية كمان للعلم. جهاز البث اللايف فيو هو شركة إسرائيلية وموجودة كمان في السوق في فلسطين وفي غير فلسطين. هلا هون نفتح على حالنا باب فعليا انه ما فيش اجهزه بث تانية في شركات اسرائيليه في وكذا. في تي فيو مش إسرائيلي، في الأفيوست مش إسرائيلي، في اللي بدك فيه موجود يعني. الموضوع متوفر. لو اليوم اوفر كمان بطلت انت تحتاج يعني سياره بث. بالتأكيد، ما بقول لك أحد الأسباب هذه مش بس الموقف، ولكن في خلال السنوات الماضية موضوع تعامل الشركات الإنتاج مع القنوات الإسرائيلية وتقديم خدمات للقنوات الإسرائيلية خف، لأنه كان في فعلا في نوع من أنواع الموقف في لا فلسطين. وغير وهون مش نقاش بس إعلامي، هون نقاش مقاطعة الشركات الإسرائيلية يعني. نعم. بندرج الإشي كمان تحته بشكل واضح، واللي انقطع فيه شوط كبير. وبعتقد نقاش الشركات كتير واضح يعني. الإعلام هلأ جاي أنا يعني بدي أحكي معك كمان، نفكر أكتر أنا وياك بقضية كمان السوشيال ميديا والإعلام الرقمي ككل. في حالة هيك أحيانا يعني، يا إما بنروح باتجاه الاحتفاء ووعي الجمهور والحديث هذا، أو كمان ممكن نشوفه بمكان سلبي. أنت بتشوف الإعلام الرقمي فعليا سهل التطبيع ولا صعبه؟ التطبيع الإعلامي سهله بشكل أو بآخر، بس في المقابل كمان يعني وسائل التواصل الاجتماعي قدمت للقضية الفلسطينية أشياء كثير. يعني في شيء سلبي وفي شيء إيجابي. بقدرش أحكي لك هيك بشكل مباشر إنه هي سلبية ولا إيجابية، بس هو سهل من حيث التعامل خلينا نقول المباشر مع المنسق وأفخاي أدرعي وفلان وعلان. حتى لو الناس بتسب عليه، يعني بتفوت على البوست بس عشان يتسب عليه، بس هو عمليا صار في تواصل نوعا ما مباشر. في ناس حتى بيبعثوا رسائل على هاي الصفحات، بيبعثوا استفسارات، بيبعثوا مسبات كمان. فكان في إشي له علاقة بتسهيل هذا التواصل المباشر، واللي هو بالتأكيد أثر سلبي كثير في وسائل التواصل الاجتماعي. طب هل كمان بنفع حتى أقول بعد مرات على التيك توك بتكون بيطلع واحد إسرائيلي بيسبوا عليه ومش يعني تحكي عن صار في سهولة هذا التواصل أكثر بكثير من السابق.
طب هل بنفع أقول إنه بالمثال اللي أنت ذكرته تحديدا صفحات الناطقين باسم جيش الاحتلال باللغة العربية ومن يدعي الكتابة ومن يدعي التحليل وغيره، إنه إحنا انتقلنا من مرحلة تطبيع الصحفيين أو صناع الإعلام أو أو المؤسسات الإعلامية إلى تطبيع الجمهور؟ يعني مش بالضبط، ما وصلناش لهون، لأنه أنت بتشوف كيف طبيعة الردود اللي بتصير. يعني هون الناس بتفكر حالها إنها إذا سبت عليه فهي قدمت أو عملت أو إلى آخره، بس مش مختلف تماما عن فكرة التطبيع الإعلامي التقليدي، لأنه التطبيع الإعلامي التقليدي بينطلق من فكرة إنه إحنا لازم نجيب الآراء كلها، وبالتالي هذا رأيه بده يكون موجود ونتناقش معاه بشكل طبيعي. فأنت بتحكي هون عن على وسائل التواصل الاجتماعي، بتحكي عن وعي ممكن إنك أنت تعمل بشكل أو بآخر على يعني إنك تساعد في إنه هذه الظاهرة تروح. إذا كان في فعلا في ناس فلسطينيين أو في جهات فلسطينية بتهتم في هذا المجال، وفي عندك التطبيع التقليدي الإعلامي اللي هو عن سبق إصرار، يعني مختلف، يعني بعتقد إنه مختلف تماما، مختلف حتى بطريقة تشكيل الوعي. بس ما هو اللي أنت بتقوله ليه إحنا عندنا مشكلة مع المؤسسات الإعلامية وبنذكر سياق الاستضافة والمحللين أنا عندي مشكلة والناطقين؟ برضو مع هذا، أنا عندي مشكلة مع لا لا النموذج الموجود على السوشيال ميديا، بس بقول لك إنه هو مختلف من حيث يعني المنطلقات، إنه في لا وسائل لا الإعلام. متفقين، هو النتيجة. يعني م. أنا بس إجيت أقول لك إنه إذا إحنا عندنا مشكلة بالاستضافة وباستضافة المحللين عشان وعندنا ممكن يودوا مشكلة لمحل بالتعامل مع هاي الصفحات أكيد. صحيح، بس قصدي لأنه بوصلنا لمحل إنه الجمهور نفسه بصير يطبع، وهذا اللي كنا بنناقش عليه بسياق دفع الناس في الإمارات أو فهمت عليك، أو يعني النقاش في هو مصر. أثر. إنه هو هو أثر يعني ووصلنا للنتيجة اللي زي 100%. كأنه تجاوز كل صناع القرار وكل السياسات التحريرية، يعني اخترقونا. وكل صح. يعني في منه طبعا، يعني أنت لما على مدار سنوات هاي الوجوه تظهر على الشاشات بشكل شبه طبيعي وبيتم النقاش معها، يعني حتى قصة المواجهة مع هذول المتحدثين، مواجهة المذيع معهم مش دايما بتصير، يعني غالبا بيكون لقاء عادي، وبالتالي يعني يزرع في النفوس على إنه شيء عادي، وبالتأكيد هو كان أحد الأسباب للوصول لمثل هذا التعامل شبه الطبيعي على وسائل التواصل الاجتماعي. مش عارف صراحة، أنا بفكر إنه ذهنية إسرائيل اشتغلت بمنطق تاني، بمعنى زي ما نتنياهو لمرحلة كان يقول إنه إحنا ما قبل 7 أكتوبر إنه إحنا كنا نستنى العرب بكونوا يعملوا سلام مع الفلسطينيين بعدين نعمل سلام معكم، إحنا التفينا على الفلسطينيين ورحنا نعمل سلام مع هم المباشرة مع التفوا على العرب. وسائل الإعلام هم التقليدية هم هم والسياسيين. التفوا بالكامل على كل وسائل الإعلام وقالوا إنه إحنا بنقدر نتواصل بشكل مباشر، والمشاهد الصارخة هي إمساك من الناطقين أو الأشياء اللي بيعملوا تهريج يعني وهيك. بس خود أنت على مستوى فلسطيني وعربي الصفحات اللي هي أشكر مخابرات، يعني مم. واضح إنك أنت بتحكي مع المخابرات الإسرائيلية. اللي هو الكابتن فلان وبالتعليقات والكابتن علان. وبالتعليقات هون انت ما بتيجي بتحكي عم تكشف زيفو ولا عم تكشف يعني في كذب ولا مشكلة تضليل طبعا، ولا في عنفوان. مشكلة كبيرة تحتاج لعمل، بس ما فيش حدا بيشتغل للأسف على هذا في الوعي في هذه النقطة بالتحديد، يعني بس تعال نجرب الناس راح. نشخصها أول جهاد، مم. يعني هي إلها نشخص شقين. خطورتها. نشخص خطورتها. أنت بتعرف يعني التعامل بشكل مريح وبشكل عادي مع حتى مش بس الناطقين زي ما أنت قلت، يعني أنت لما تتعامل مع واحد اسم مسمي حاله الكابتن فلان مسؤول القرية الفلانية، والناس تتعامل معاه على الفيسبوك، تكتب عنده تعليقات وما إلى ذلك، هذا بالتأكيد له أثر خطير حتى في هو كيف بيفكر بعدين يتواصل مع الناس، بجوز على التليفون، بجوز لما يجي مثلا يقتحم يفوت على دكاني كيف يحكي مع الناس، كيف يتعامل معهم. هذا له خطير على الوعي وخطير أيضا أمنيا. طب بذات السياق هاد يعني لفترة كانت كمان جزء من انك انت مش محتاج تتواصل مع الإسرائيليين مباشرة، لأنه كانت السلطة فعليا ماخذة دور يعني بمرحلة من المراحل، فأنت بتروح باتجاه الارتباط أو بتقدم تصريحك في المكان الفلاني وخلصنا. اليوم صفحة المنسق جهاد لما بتيجي بتقول إلى الممنوعين أمنيا فعليا تعالوا التوجه في إلى إلكم النقطة يوم، الفلانية تعالوا بكذا. طبعا قبل بتدخل الحرب، أنت هذا مش الآن.
طبعا قبل الحرب تدخل انت بتبيض بتعليق صفحتك عشان تروح يعني قبلها وهم يعني انت عامل لايك وعامل فولو. حتى التجار صار في تعامل مباشر معهم في مواضيع الفي اي بي والبي ام سي وما الى ذلك. يعني بطل كله عن طريق السلطة او الارتباط او الشؤون المدنية، صار في اشياء مباشرة حتى. صرت انت هذا بشكل مباشر ومفروض عليك بشكل مباشر وما عندكش مناص غير بشكل مباشر. هذا بترك وعي، يعني بكسر جدار وبترك وعي فعليا اللي انت بس تيجي كله. بتعرف زي الفارق بين احنا بننظر على السوشيال ميديا على تطبيق المنسق والناس اللي بنزلته شغال عليه. ما هو يعني هذا انت بتكون حتى تحكي اختراق حتى في داتا بعض وخصوصية، والناس اصلا اللي هو شو بدكم تخرف انت يا زلمه، بيعرفوا كل شيء من زمان اخترقونا. حتى مثلا في لحظة من اللحظات بعض الفئات مش الكل، حتى لما مثلا كان يصير في حدث يعني عملية أو ما إلى ذلك، يعني كيف ردة فعل الناس صارت على الموضوع، بدهم يسكروا علينا، بدهم مش عارف إيش الأثر اللي راح يصير أو ردة الفعل. هذا كله يعني سياق كبير الاحتلال خلال سنوات ماضية اشتغل عليه، واشتغل على تجاوز القناة الرسمية بينه وبين السلطة على أنه يكون في إشي مباشر مع الجمهور الفلسطيني. وهذا بالتأكيد جزء من مشروع اللي هو حاليا بنشوفه كيف تحويل السلطة حتى أقل من بلديات، مش بس بلديات يعني في النهاية. يعني هذا مشروع بدأ، وبعتقد إنه الاحتلال مكمل فيه مع النظر إلى إنه الحكومة الحالية يعني سموتريتش وبن غفير وهالشلي هاي ما يفكروش بكل هالعمق هذا، بس هو هيك بلش يعني. وبتعرف بدي أشاركك كمان شغلة، إنه هم لما اشتغلوا يعني هم مش بس التفوا على وسائل الإعلام، هم صار بفرض عليك إنك أنت تتعاطى مع هذه الصفحات. لما بيجي بحكي لك إنه منها بتعرف مواقع الإخلاء، أو مثلا إنه الحاجز حتى الفلاني مفتوح ولا تقدرش مسكر. تحصل على تصريح إلا من تطبيق المنسق مثلا. بتقدرش، بس لسه انسى التطبيق له نقاش تاني، او عفوا مش انسى تجاوزه، بس خد الصفحات اللي انت بتلاقي مثلا الناطقين باسم الجيش باللغة العربية على اكس، هو بنفع يبعتها تليجرام، بنفع على يعني مش محتاج اصلا. هو بنفع سابقا كان بمرقها لوسائل الاعلام، ووسائل الاعلام اللي بتطلع، بس حول نفسه الى المصدر الرئيسي بالمعلومة. واشتغل كمان على مصداقيته، هذا إشي كتير مهم. يعني إحنا كمان بالمنطق تبعنا في الإعلام تمام، بدنا نقول للناس تتعاملوش وتطبعوش وتتواصلوش وتستضيفوش، في أشياء بس زي في هاي إشي ما بتقدمش بتعلق بديل. في إشي بغير إنك بتقدمش بديل كمان جهاد، إنك أنت روايتك نفسها بتضلك متمسك فيها. وزي كأنه ما في أصلا الجمهور ما بيشوف غيرك. بس باللحظة اللي انت صار مثلا خلال الحرب هينا سنتين كتير من الأخبار صارت وطلعت، احنا تبنينا الخط اللي هو لازم نتبناه، كويس، أو المعلومة اللي لازم تتبناها. بس الاحتلال كان بقول لك إنه فلان استشهد، يعني أو فلان صفناه من فترة طويلة، أو إنه فلان مش موجود، أو في معلومة أو تقرير إخباري بيطلع كذا. بتكتشف أنت بالآخر إنه اللي أنا وإنت كنا بنقوله قدام لا الجمهور بس هو مش مش صح. دقيق، مش دقيق. في كثير نماذج أخرى اللي طلع حكيهم مش صحيح، لا تحديدا في موضوع متفق. الاغتيالات مثلا. هلا يعني ما تمام. كانش دقيق. يعني لا بس مش بنقدر دائما معلش هو هلا شوي. مصداقية، مش دائما مصداقية عنده، انا بالعكس. لا انا ما بقول، انا ما بدعي ولا بروج له، بس انا قاعد بناقشنا أنا احنا، فاهم عليك، فشوي أنا علي. فاهم عليك. أنت بتقول هو بنى نوع من المصداقية، بس في المقابل اشتغل على هو بناء، حاول وهندس أوكي على بناء نوع ماشي، من بس ما هو في المصداقية المقابل ثبت بالمعلومات إنه اللي بقدمها. مش في دائما بعض صحيح. الحالات مش بعض الحالات، صحيح حالات كثيرة. في حالات كثيرة مثلا في خلال عمليات التبادل ظهر بعض الناس اللي هو كان يدعي انه اغتالهم، وفي حالات اخرى. بالتالي مش دايما يعني، لا هاي لا موضوع انا معك انه المصداقية مش لم دايما. انا بعرف انه وكمان حتى هو مش لما بروج انه في نفق تحت المكان الفلاني بتطلع فتحة تهوية. انا فاهم شو بدك تتفضل وتقول، فاهم عليك. بس بحاول اقول انه كمان انا لازم اكون واعي انه حتى المعلومات الصحيحة الدقيقة اللي بقدمها او بثبت صدق مصداقيتها بعد فترة، وحتى لو انا فعليا نتيجة عدم وجود معلومة عندي من الجهة الرسمية تبين انه ما كانش عندي معلومة والاسرائيلي اعطى المعلومة في حينها، هذا واضح انه عم بنبنى ضمن سياسة بناء ثقة
ومصداقية مع نعم، في الجمهور. محاولة صحيح، لبناء ثقة، في محاولة لبناء طوال ثقة، الوقت. ولكن هل يعني بالنهاية يستطيع؟ يعني أنت بتحكي، ما أعتقدش إنه هو يستطيع بناء ثقة بهاي الطريقة، يعني إنه هو اللي بيحكيه خلص مسلم به. طيب، بذات النقاش اللي احنا بنحكي فيه كمان بالفضاء بتيك توك تحديدا، في قصة تانية هناك. يعني في إشي حقيقي، بمعنى مثلا انه انت اعتدنا انه نرفض موضوعة المناظرات مع الإسرائيلية، تمام، عشان انت مش محتاجة تبين انه مجرم، احنا بنعرف انه مجرم، هيك كنا نعتقد دائما. نعم، اليوم جانب من القصة صارت بناء على الأداء والنتائج. بمعنى انت بنفع تقعد 6 ساعات وانت قاعد على تطبيقات ما بتقلب الناس اللي انت بتحاورهم او بتقابلهم، بتسجل الشاشة عندك عشان تطلع 3 دقائق او 3 مشاهد من انه مسكت جندي واعترف انه مسك 7، فانت كشفت العالم انه في جندي قتل 7 وهيو بقلب بارد بيحكي كذا وكذا وكذا. انا جهاد مش عارفة اعمل و- يعني اشكل موقف في هاي القصة، لانه نفس شوي قبل شوي انت تفضلت وحكيت انه بسياقات غربيه بالاعلام الغربي مثلا إن أنا حكيت بتنحط لك إنه الاطار. هيك البي دي اس بتعمل، مش أنا يعني. تمام بقى، مش كعب بقول كجهاد، بقول انت تفضلت وحكيت انه بسياق يرى او بتتأطر هذه المناظرات بسياق فعليا كشف الاحتلال او كذا، او انه احنا هناك محتاجين ننشر روايتنا ونقاتل على المنصات. بذات الاشي ذات المنطق اليوم صار يعني او صار في كونفليكت او تناقض على تيك توك م. ما بين القصتين هدول. واللي الجمهور العربي فعليا يعني احنا اللي تلقيناها، يعني احنا حبينا فكرة انه الاسرائيلي قاعد ببان بعنفوانه وكذا. وقبل فترة كمان كنت في نقاش مع عمر ابو عرقوب على تيك توك فعليا والنشاط هناك. وكان في نقاش انه هذا، طب يا جماعة احنا هذا شيء بنرفضه يفترض. بس نتيجة النتائج اللي صارت مفروضة يبدو انه التسارع التكنولوجيا وتسارع المحتوى كان كتير عالي، لدرجة انه احنا تأخرنا حتى بفهم الحالة تطورها. وصلنا للمحل انه معلم اليوم بنحك على النتيجة، انه لا، في بكشفوا الكذا وهذا اشي عظيم. هو في وسائل التواصل الاجتماعي أنت صعب تعمل، أولا صعب تعمل معايير، وصعب تلاحق، وصعب. بس في النهاية يعني هل إحنا مع إنه الجمهور الفلسطيني أو اللي هو ناشط على التيك توك الفلسطيني أو العربي إنه يعمل مثل هذه المحاولات لإدانة الاحتلال؟ باعتقد بإنه أثرها السلبي على الجمهور الفلسطيني أكثر من أثرها، أو العربي أكثر من أثرها الإيجابي. موضوع التواصل مرة ثانية، سهولة التواصل مع الإسرائيلي، هذا له أثر سلبي كبير. هسه في كثير من المؤثرين ومستخدمي وسائل التواصل الاجتماعي، ربما الأجانب بيقوموا بهذا الموضوع. إحنا مش رح نقدر نقول لهم هذا اللي أنتم بتعملوا فيه تطبيع. يعني هو بتعامل الأمريكي أو البريطاني أو من أي دولة أخرى، مش رح يفهم اللي أنا بحكي له إياه، أنت بتعمل تطبيع ولا بتعملش تطبيع، وبالنهاية ممكن يطلع في هاي النتيجة. بس أنا كجمهور عربي، هل أنا لازم أشجع؟ أنا يعني شخص بتحدث إلى الجمهور العربي، هل أنا لازم أشجعه على مثل هذا الأمر؟ بعتقد لا. أعتقد الجواب يعني واضح بالنسبة لي إنه لا. إحنا لازم نشجع المؤثر العربي أو مستخدم وسائل التواصل العربي على إنه لا يتواصل مع هؤلاء الإسرائيليين. انا زيك، بس كمان صار عندي قناعة انه يعني هذا يمكن الاشي، النقاش بجرنا اكتر لنقاش المعايير، مين وكيف وليش بتنحط المعايير. وقبل شوي لما حكيت على نقاش المعايير كيف انحطت البي دي او حطتها بي دي اس، بمعنى طوال الوقت في كمية تسارع ومتغيرات بتصير كتير أكبر من إنه نستوعبها أو نلاحقها. ويفترض فينا بدل اجتماع صار ب 2019 يكون في اجتماع بشكل دوري، لأنه نفس الصيغة اللي أنت بتحكي عنها. في واحد في طول كرم على تيك توك برضو عمل نفس العملة، طلعت معه مستوطنة فقاعد يتخوت عليها وانتو كذا وانتو مش عارف ايش، عمل عليه حفلة كبيرة بس انه كان بيحكي بالعربي. فانت بتصير إمم، تفكر، طب الفلسطيني اللي بأمريكا عادي يعمل القصة هاي، بس الفلسطيني اللي بطول كرم ممنوع يعملها. إمم، النقاش انه ابن مشكلة، طول نعم. كرم اذا حكى بالانجليزي تمام، يعني بصير مشكلة اوكي، ابن صحيح. فلسطيني بامريكا اذا حكى بالعربي فبتحس كل القصص هذه المعايير صارت محتاجه ما انه هو برضه إحنا بحاجة كمان نشوف إحنا بنشوف أثرها علينا، يعني أثرها، أنت بتقول النتيجة صح؟
إحنا شايفين أثر هاي النتيجة، إنه الناس مبسوطين هون، إنه هذا الإسرائيلي تبهدل، الجندي الإسرائيلي أو المجند الإسرائيلية تبهدلت على التيك توك. بس هل إحنا بحثنا على أثر ذلك في اللي هو المفروض يكون إحنا دائما بنقول العالم الخارجي وكيف بيشوف العالم وكيف بيشوف، هل شفنا أثر هذا هناك؟ أعتقد ما شفناش يعني بشكل واضح أثره، كيف تم استقباله هناك. ممكن كان بالعكس. وأحيانا بتعرف في إشي تجاوز لفكرة إنه يعني إحنا مشغولين بفكرة إنه نبينهم مجرمين، بس هم وقت الحرب يعني واضح جدا على مدار مش سنتين مستحيين يعني. الاحتلال مش سائل شو بنحكي عنه، بالضبط. بقدر ما إنه مهم مجتمعه يكون حاسس بإنه قوي وماكن وعنده سلاح وعنده عنفوان وعنده كل شيء. فحتى احنا إثبات إنه بنستغرق هو وقت مجرم كبير في وقتل هذا الموضوع، 7. بنستغرق وقت كبير في انه بدنا نثبت مم. انه ما هو مثبت حاله يعني بالنهاية. هو مش سائل حاليا، يعني بالضبط، هي هاي مش سهل. الفكرة. نعم. ووضعه فعليا او انك انت يعني بعض الجنود، يعني بفهم انه في بعض يعني سياق الملاحقه بسياق الاكاديميين او المثقفين بنفهمه، بس بسياق جندي انت قاعد على تيك توك بدك تقعد تلاحق فيه عشان تثبت له قصه. يعني بحس انه في اشي مش ظابط ومش ناقص. جهاد هذا الاشي بجرني في لمحل تصغير اعتقد للقضية، يعني بصير هالقد صغير الموضوع، هون بتصير المشكلة، بصير يعني الاشياء هيك من منظور صغير جدا النظر إلها. انا قديش التكنولوجيا إلنا بنحكي احنا يا احمد؟ منعدش احنا يا جهاد. الناس بتزهق يا احمد. انت شو بدك في الناس مبسوطة فيك يا جهاد. انت فعليا ان يعني شاء الله انا يا شيخ. متأكد راح يقولوا لك احنا مبسوطين فيك يا جهاد، ان شاء متأكد. ان شاء الله. جهاد هذا الاشي النقاش اللي ساتر. احنا بنقوله يمكن بالتسعينات كان واضح. بلشنا يعني حديثنا بخريطة باستضافة بانه فلان هذا خلفيته عسكرية ولا مش عسكرية او هيك النقاشات. اليوم اذا وصلنا لمحل التيك توك وابن طول كرم ولا ابن أمريكا أو فلسطينية أمريكا واللغة هي اللي بتحسم أو كذا، إذا دخلنا على مستوى إنه من التفاصيل اللي بتمعمع القضية له بحد ذاتها. نعم. إذا بدي أرجع أسألك أنا هو وإنت يعود الأمر قبل تسأل، يعود الأمر إلى نشر الوعي. إحنا في مرحلة لا يوجد أحد ينشر الوعي بين الجمهور. في مرحلة ما فيش فيه، يعني أنا بحكي مثلا عن الضفة الغربية، خليني أكون أكثر وضوحا. ما فيش أي حدا بيوجه الناس شو تعمل، ولا حتى تعطيها الوعي. بدناش يوجه الناس حتى يعطيها الوعي. لا في فصائل ولا في مجتمع مدني ولا في أي شيء. فبالتالي من الطبيعي أنك تشوف يعني هذه الظواهر أو هذه النتيجة أو هذا النقاش المختلف اللي إحنا مش عارفين حتى نقرر هو صح ولا غلط. يعني أنا بالنسبة لي أكيد غلط، بس يعني من نقاشي بيني وبينك إنه بالنهاية وين إحنا نعطي الناس المعيار الصح. هون المشكلة الحقيقية. هون مشكلة حقيقية. ولسه أنا كنت بحكي على التكنولوجيا، بس بحكي كمان من مكان تعرف إنه هذه القضية بتتناقش من البي دي اس. بس البي دي اس مش كفاية إنه تعممها على كل الفصائل على سبيل المثال. يعني بمعنى مش كل القادة والسياسيين بتبعوها. فأنت هون بنرجع أصلا النقاش إنه يعني كمان ما نحمل حالنا إحنا بكل شيء بفلسطين نتيجة عدم وجود هذا المشروع الجامع، فمنلاقي فيه وجهات نظر من كل شيء. لا يا سيدي، لو في ونفسه مشاريع مختلفة أنا بزعلش، يعني لو في آراء لا أنا مختلفة، بس في بزعل. ناس ليه أنا بتشتغل. بزعل؟ في لا ناس بتشتغل على الأقل على مشاريع، بس إحنا في مرحلة الذي لا أحد يشتغل على شيء. هون لا القصة أنا بفكر أنا عن جد عندي مشكلة مع هذه القصة، إنه هي مش وجهات نظر ما بيني وبينك، هي حتى ما بين الساسة. يعني أنت بس تتفاجأ إنه مكتب القائد الفلاني اللي هو في حركة مقاومة بيبعت لمذيع أو مذيعة بعد مقابلة مع أفخاي اللي هي أنت بتقول إنه هي مقابلة عنيفة وأنا وياك رافضينها، يعطيكم ألف عافية أو شكرا جزيلا وأنتوا عليتوا شفنا روايتنا وحكيتوا شفنا كذا. ناس يعني مثقفين محسوبين على على هذا الإطار اللي بينشروا علنا الموضوع، بيحتفوا فيه. وهذه مشكلة أكبر كمان، بيحتفوا في انا لسه مش الصحفي اللي بحكي لك على بيواجه. الاحتفاء. الصحفي نفسه لما انت بتقعد تحكي معه تقول له يا عمي غلط تطلع تستضيف بدل اسرائيلي، صحيح. هو بقول لك انت مين عشان تقول لي انا عندي ابو فلان الفلاني هو اللي بعت لي رسالة فعليا، او بعت لي رسالة وبقول لي يعطيك العافية. يعني مكتبه صح. هو اللي بعت رسالة ومن نعم. فصائل فعليا اللي هي بتعطي شرعية للمقاومة ولكل النقاشات السياسية الفصائل في بتعطي البلد. يعني شرعية، وكمان احنا يعني كصحفيين احيانا نعطي شرعية. الضيوف اللي بيطلعوا مقابل الاسرائيليين بيعطوا شرعية. كل حدا بنخرط في هذا الامر سواء بمشاركة
أو بتأييد أو باحتفاء، هو بيعطي شرعية. مم. طيب جهاد، بهذا السياق احنا كمان عشان ما انا ما بحب فكرة الفوضى بالاخر. هذه القصة واحدة من الاشياء اللي هي في فطرة انسانية احنا موجودة بنشتغل عليها. حتى لو قرر الانسان يجتهد ولا يتشاطر ولا يعمل اشي، في رفض لمشهد غير اعتيادي موجود مهما تطبعنا معه. اجت هي ظرف الإبادة رجعنا للقواعد ألف باء، يعني بكل سياقات التعامل مع الاحتلال. بس إذا بدي أمسك وجهة نظرك أنت الشخصية وأخرها شوي، وتقولي عن المعايير اللي موجودة ما بين إيديك أنت كصحفي أو اللي بتتبعها كصحفي، إمم. والمنصوص عليها سواء بقوانين فلسطينية ولا قوانين عربية ولا نقاش حملة المقاطعة وحركة المقاطعة، ثم موقفك أنت الشخصي، عشان إمم. فعليا هيك يعني ما نوقفش الحوار بمحل إنه الدنيا هالقد معمعة وفيها فوضى. هسه هو يعني قوانين إلها علاقة بالتطبيع الإعلامي ما مرّش عليه قانون يعني يحاسب الناس عليه يعني. ولكن في الإشي الواضح اللي هو رفض نقابة الصحفيين في كثير من الوثائق، ومنها حتى النظام الداخلي اللي صار مؤخرا. احنا طبعا كان في مشكلة على طريقة إقراره، ولكن في شيء واضح على رفض التطبيع. أما الأوضح من ذلك اللي هي المعايير اللي نشرتها الBDS بعد عام 2019، وهي تحدثت عن نوعين: نوع لقاءات إعلامية بتجمع الأطراف العربية بما فيها الفلسطينية والإسرائيلية على القنوات، زي ما قلنا القنوات الناطقة باللغة العربية، واللي هي تعتبر تطبيع بشكل واضح. يعني أي شخص شارك في لقاء مقابل شخصية إسرائيلية في قناة ناطقة باللغة العربية، هذا تعتبر الBDS تطبيع بشكل واضح. أو استضافة قنوات عربية لضيوف إسرائيليين. طبعا هم بيذكروا إلا إذا كان هو يرفض الاحتلال وما إلى ذلك، يعني هاي الشروط اللي أصلا دائما موجودة عند الBDS في كل أشكال التطبيع. أو بنحكي عن وسائل إعلام إسرائيلية ناطقة، سواء ناطقة بالعربية أو بأي لغة أخرى، زي I24 زي مكان، أو قنوات اللي بتحكي بالعبرية، أو I24 بالإنجليزي، تايمز أوف إسرائيل، هارتس، اللي بدك إياه. يعني كل هذا يعتبر تطبيع بالنسبة للBDS. وأيضا في عنا معيار آخر له علاقة بالوسائل الإعلام الناطقة بغير العربية. هون زي ما حكينا إنه بيعطوا مجال لموضوع المناظرة، إنك أنت تخرج أمام إسرائيلي في مناظرة على وسيلة إعلام ناطقة بغير العربية، وطبعا غير إسرائيلية تكون وسيلة الإعلام. وعندهم معيار يتعلق بالتفاعل العربي بما فيه الفلسطيني مع وسائل الإعلام الإسرائيلية، بيعتبروه تطبيع. ومنه وسائل التواصل الاجتماعي مثل صفحات المنسق والمتحدث باسم جيش الاحتلال، أو حتى إجراء مقابلات مع وسائل إعلام إسرائيلية حتى يعني الجمهور، إذا كان في مراسل في مكان ما ويجري مقابلة مع الناس. كل هذا يعتبر تطبيع. رأيي الشخصي بالتأكيد إنه أنا مع هاي المعايير. ربما موضوع المناظرات أنا ما بتخيلوش، بس مش راح أفتي فيه. يعني بالنهاية في ناس المختصين في هذا الموضوع، مش أنا مختص فيه. كمان في بعض الأمور اللي أحيانا بتكون فيها لبس، أو مش فيها لبس، ما فيش فيها موقف واضح، مثلا مجلة 972 اللي حتى هذه اللحظة أنت لن تسمع موقف واضح وصريح ومعلن أو بيان معلن من الBDS برفض أو بالموافقة على العمل في هذه المجلة. أنا بالنسبة لي برفض أي تعاون إعلامي مع جهات إسرائيلية، حتى لو كان من باب أنهم هم يعني بشكل أو بآخر بيدعموا الحقوق الفلسطينية. لأنه في النهاية إحنا بنشوف مثلا مثل بيت سالم، مثل يشدين، مثل مثل حتى هارتس، اللي هم بشكل أو بآخر يتعاملوا مع أنفسهم على أنهم ضد الاحتلال، ولكن في النهاية هم معاييرهم كيف ضد الاحتلال مختلفة تماما عن معاييرنا إحنا. هم بشكل أو بآخر حتى لو بيتم مهاجمتهم في الداخل الإسرائيلي، هم بيعملوا على يعني رسم الصورة اللي هي في العالم كانت قبل هذه الحرب، رسم الصورة الدولة الديمقراطية والدولة اللي فيها تنوع والدولة اللي فيها كل هاي الأمور. وحتى في 972 إذا أنت بتقرأ
اللي هي السياسة التحريرية، كيف حتى الفوقية في التعامل مع الفلسطينيين، إنه الفلسطينيين صوتهم مش مسموع، إحنا بدنا نعطيهم الصوت، وإحنا يعني حتى هذا الأمر مش بس موضوع التطبيع، حتى في كيف تعاملوا معنا في مشكلة بالنسبة لي. أي تعاون إعلامي مع جهات إسرائيلية بالنسبة لي هو التطبيع، بعيدا عن المعايير اللي ذكرناها قبل شوي من الBDS. حتى لو حطوا فعليا على الموقع تاعهم عودة اللاجئين ورفضوا ما هو وطالبوا بيحكي بتفكيك نظام بالنهاية هو الأبرتايد بيحكي نحن في بعموم هو فلسطين. بالنهاية في هاي الرسالة التحرير بيقول نحن في إسرائيل وفلسطين. بيستخدم 972، هو بيدعي إنه هو المقدمة التليفون المشتركة بيننا، لا، هي عمليا هاي المقدمة الإسرائيلية. هو حتى بيقول نحن في إسرائيل وفلسطين. لو هو فعلا يرفض الاحتلال، هو سيقول بأنه مع تفكيك هذا النظام، نظام الفصل العنصري اللي موجود في إسرائيل، يعني لاحقا في خلال السنوات الماضية أصبح يسمى بشكل واضح بنظام الأبرتايد من جهات عديدة دولية، وأيضا حتى هون في إسرائيل أو في داخل الاحتلال الإسرائيلي. إذا كان هو فعلا مع الحق الفلسطيني، فليدعو إلى تفكيك هذا النظام الأبرتايد، مش لو يقول دعا أنت نحن بتكون تمام. يعني اوكي، ما هو بدي اشوف ايش برضو، يعني بالنهايه دعا، وما هي الخطوات، هل هو منخرط في هذه الدوله؟ يعني بالنهايه كثير منهم منخرطين في دوله الاحتلال، يعني امور كثير لازم البحث فيها. ولكن في الشكل الحالي الموجود، اللي هو النقاش اللي صار على 972 مجله 972، في الشكل الحالي اللي موجود، انا شخصيا ارفض التعامل مع او التعاون، وبدعو كل فلسطيني بألا يتعاون مثل هذه المشاريع الإعلامية. جهاد، احنا بتقارب نعطي المايك للتعقيب، التعليق الإضافي الأخيرة، عشان تعرف يعني إذا فاتنا أو فاتك إشي، فلك عندك المايك، تفضل. أنا في نقطة بحب أركز عليها، موضوع الخروج على وسائل الإعلام الإسرائيلية الناطقة بالعربية. بعتقد هذا أخطر أنواع التطبيع. ليش؟ لأنه هاي القنوات صممت ليكون جمهورها الجمهور العربي أو الجمهور الفلسطيني، وبالتالي هي صممت لتزييف الوعي العربي والوعي الفلسطيني. أنت كمحلل أو كصحفي أو كضيف أو كسياسي، عندما تخرج على هذه وسيلة الإعلام تحكي بالعربي، وهي زيها زي أي قناة ثانية كل اللي فيها عرب، أنت تعطيها شرعية للوصول ويعني تسهل عليها الوصول. لما يشوفك المشاهد العربي موجود على القنوات العربية، أنت نفسك موجود على قناة I24 مثلا، فبالتالي هذا أنت ستسهل على هاي القناة إنها هي أمر طبيعي، وبالتالي تسهل تزييفها للوعي العربي. هذا أتوقع أنه أخطر من كل أنواع التطبيع اللي حكينا فيه. مش يعني أخطر يعني بمعنى أنه مستوى آخر، ولكن هو من الخطورة بمكان أنه نرفضه بشكل قاطع، وأنه ندعو كل الضيوف اللي بيخرجوا على هاي القنوات بالتوقف عن الخروج على هاي القنوات، اللي هي هدفها واضح وصريح: تزييف كل الوعي العربي والوعي الفلسطيني بلغة العرب، وباستخدام مذيعين عرب وصحفيين عرب وضيوف عرب واللي بدك إياه. يعني هذا أمر بصراحة أنا حتى الآن لا أفهم من يناقش فيه. يعني أحيانا في ناس بيناقشوا إنه أنا إذا طلعت على قناة 12 أو طلعت على قناة إسرائيلية ممكن أن أؤثر في الجمهور الإسرائيلي. في ناس بيناقشوا بهذا الاتجاه. أنا بستطيع أني أأثر على الأقل على جزء صغير. طيب يا سيدي، أنت لما تطلع على قناة هي توجه خطابها للجمهور العربي، شو بدك تأثر يعني؟ غير أنك أنت بتساعدها في الوصول إلى الجمهور العربي، ما بتعملش إشي ثاني. هذه النقطة اللي يعني أردت أني أركز عليها في نهاية هذا اللقاء. شكرا جهاد، بيعطيك ألف عافية. الله يعافيك يا رب. شكرا لك.